لمن تسوق للفحص الطبي أنه هو ما قبل الزواج أنه هو اللي سوف يعطيك الزواج الصحي، وإحنا على منصة الآن أقول إنها غير دقيقة. خارج المنصة ممكن أقول إنها كذب. افترض إنه عندك أداة سحرية تخليك تضغط على زر 1 وزر 2. زر 1 ينتج طفل عنده مشكلة، وزر 2 طفل ما عنده المشكلة اللي يعاني منها الطفل الأول. إذا تجرأت بالسماح بالزر حق إنه هذا ما يجي، راح تجيك أزرار كثير في المستقبل. أنا والله ما أبغى واحد عنده مثلا سمنة، وبالتالي نحن راح ننقرض في العالم مباشرة. أنا ما أبغى أحد يكون مثلا أصلع، وبالتالي دبل انقراض بالنسبة لي. أهلا، هذا فنجان من 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. شفت أفلام وسمعت وقرأت كثير عن موضوع تصميم البشر. ما أدري لهذا الاهتمام، لكن الأكيد أن دافعه فضول. في 2012 ظهرت تقنية قد تغير شكل البشرية كليا. طبعا قد أقولها وأنا ما ودي أقولها، لأني أتوقع أن فعليا ستتغير البشرية تماما، وأحيانا أقول الحمد لله أني بموت قبل تصير هذه الخرابيط كلها، لأن المستقبل فعلا ماني قادر أتصوره. التقنية اسمها كريسبر، فكرتها القدرة على قراءة وتعديل الجينات. الوعد حقها أنك تقدر تغير الجينات قبل يولد الإنسان من قبل التلقيح، أو تقدر إذا تبغى تغيره بعد ما يولد. تقدر تغير لون شعره، لون بشرته، مو بس كذا، تبغى تغير طوله تغير، قوة عضلاته، حتى ذكاءه، أي شيء. يسمون هذه الفكرة تصميم الأطفال. هل هي متاحة اليوم؟ لا. لكن هل بتصير بعد سنوات قليلة؟ وارد. هل مسموحة؟ ما يعني. هل هي أخلاقية؟ الجلسة هذه جلسة وحديث مثري للغاية، ممتع ورائع، لعلها من أفضل ما سمعته في نقاش هذه الفكرة مع ضيفي الدكتور عبد الله عدلان، مستشار في الأخلاقيات الحيوية ورئيس الأخلاقيات بالمعهد الوطني لأبحاث الصحة. قبل أن نبدأ وبالحديث عن الجينات وتأثيرها على حياتنا، نشرنا قبل سنة سلسلة من 6 وثائقيات قصيرة تأخذك في رحلة مع أصغر مكون فيك اللي هو الجين، وتشرح لك بشكل علمي مبسط تأثير الجينات على شخصيتك وصفاتك وأمراضك وحتى مستقبلك. تركت لك رابط السلسلة في وصف هذه الحلقة، إذا عجبتك الحلقة هذه تعجبك هذه السلسلة بالضرورة. شكرا لراعي هذه الحلقة شركة صفا ومنصة سلة. أما الآن لنبدأ. كيف شفت جينو السلسلة؟ والله جميلة، والله جميلة كما توقعتها. ما كانت محايدة. ليش؟ كما توقعت. ليه من محايدة؟ كان يعني الرواية اللي حاولت تسوق لها أنه ترى كويس أنك تفحص. أي. بس الرواية سليمة هذه ولا؟ حلو أنك تقي البشرية، مثلا إنه ناس تولد بأمراض مزمنة أو بعاهات أو بمشاكل طبية وفقا لجينات وراثية تناقلهم ما بينهم، كان يمدي تفاديها، بس تفاديها فقط بأنه لا تتزوجون، أنتم اثنين ما تنفعون. هل نستطيع أن يعني تزوجوا من غير بعض؟ لا، أنتم اثنين لا تتزوجون. نسأل سؤال أكبر، يعني شوية يلقي ضوء على الإجابة على السؤال هذا. هل نستطيع التخلص من جميع الأمراض المزمنة أو الأمراض المكلفة، الأمراض البشعة؟ يعني يمكن، ليش لا؟ إذا نقدر ليش لا؟ الإجابة لا، ما نقدر. الموضوع مو زي الكوليرا. الكوليرا استطاع البشر أنهم يعني يتعاملوا معها بصورة إيجابية. هنا الموضوع يختلف تماما. أنت عندك كل شخص فينا يحمل ما لا يقل عن 5 إلى 10 طفرات جينية، كل شخص. يعني هذا يعني، وأنا متحفظ جدا، في ناس يقول لك 50، في ناس يقول لك 70 وأكثر.
كم من الطفرات هذه تؤثر على حياتي، بعضنا يطلع متين، بعضنا يطلع صحي، بعضنا يطلع أبيض، بعضنا يطلع أسود، بعضنا يطلع أعمى، بعضنا يطلع بصره قوي، وبعضنا يطلع أصلع. اختلافات جينية هي اللي بتحدد الماهية الشكلية للشخص والماهية الكيميائية أيضا البيولوجية لجسمه. ناو إذا قلنا أنه نستطيع جعل الإنسان وحدة خالية من الأمراض، هذا أنت يعني بتخالف مبادئ الإحصاء، مبادئ العلم، مبادئ الواقع. لا تستطيع مهما فعلت أن تخرج سلالة بشرية خالية من الأمراض. وإذا استطعت، شوف أنا حروح معاك للإكستريم الآن، إذا استطعت أنك تنشئ إنسان خالي من الأمراض وخالي من السلالة بشرية خالية من الأمراض، لن تستطيع أن تخرج إنسان أو سلالة بشرية يعني خالية من المعاناة. المعاناة بمعناها الأشمل من المرض. نعم. والمعاناة راح تدخل أيضا في موضوع الأساس. المعاناة هذه هل هي موضوع نفسي ولا موضوع غير نفسي، وندخل عاد في موضوع هل هذا له علاقة بالاكتئاب، وهل الاكتئاب يورث ما يورث، الأمور هذه. فأنا أرى الإجابة على أنه نخرج بسلالة بشرية خارجة كما قال الطبيب، زي ما يقولوا، كأن سلالة بشرية كما أرادها الآلة، كما أرادتها الطبية، كما أرادها الآلة الطبية، كما أرادتها الآلة الطبية، غير منطقي وغير ممكن وغير معقول وغير أخلاقي. هذا موضوع ثاني، احنا بنتكلم عن فلسفيا الآن. اللي ممكن نسقط عليه حكم أخلاقي هو الأداة اللي يتم استخدامها، ليس الفكرة. الفكرة سامية، الفكرة ما فيها مشكلة. الفكرة في حد ذاتها ما في مشكلة. نأتي للأداة التي سوف يتم استخدامها. ما فيها مشكلة أخلاقية. بالعكس، إذا استطعت أنك تنشئ ذلك الله يقويك، روح. أنت أساسا حتى على المستوى الشرعي أنت مطالب بإعمار الأرض، وجزء من إعمار الأرض أنت مطالب بأنك تعتني بنفسك وبصحتك وتسوي ما يجب أنك تسويه، ولا تهلك نفسك، ولا تقوم بالأمور اللي تؤدي للمهلكة إلى آخره. يعني فالفكرة نفسها ما عندي مشكلة بالفكرة. حلو. الأدوات اللي ممكن تقودنا للفكرة قد تؤدي إلى عسكرة المجتمع لصالح الآلة الطبية. الآن الفحص الطبي، كم مرض يجبر الزوجان على أن يأخذهما أو يفحصان عنه. الفحص الطبي الملزم للزواج ولا الملزم؟ كم؟ 4 أمراض صحيح؟ مرضين جينيين ومرضين اللي هو sexual transmitted، اللي هي الأمراض الجنسية المعدية. نعم. لما تسوق لهذون المرضين أو للفحص الطبي أنه هو ما قبل الزواج، أنه هو اللي سوف يعطيك الزواج الصحي، هذه أنا من وجهة نظري يعني حيث أنه إحنا على منصة الآن أقول أنها غير دقيقة. خارج المنصة ممكن أقول أنها كذب. فهي بكل بساطة غير دقيقة بكل يعني الأدب الاجتماعي اللي ممكن يقال في مثل هالادعاءات. ليه؟ أعرف سنة احنا بنسجل من بدري. الله يستر، ما ادري والله ايش قلت. لا كثير. اوكي. عشان نحدد إذا ممكن ولا لا الادعاء هذا، نحاكم تفاصيله. لما نقول صحي، إيش نقصد بصحي؟ أتوقع أنهم يقصدون خالي من المرضين. لا أنك سواء الأمراض المعدية واضح، ما عندك النقاش عليها. لا ما عندي نقاش عليها الآن. أنت عندك على الوراثية. نعم. يعني إذا مثلا أو شيء هم وش يعالجون أي سيكل سيل أنيميا اللي هي الأنيميا المنجلية، والبعض ومرض آخر يتعلق بالهيموغلوبين، أمراض الدم. فإذا أنا بقي الأطفال إذا من هالمرضين، لأنهم واضح أنهم كانوا منتشرين هذا المرضين عند الناس،
وخصوصا في مجتمع يعني بتوقع أنا ما أعرف إيش جالسين يسوون الحين. أنا جالس أكيس إذا تسمح لي. الكيس عندي واسع والله كلهم يكيسون بس كمل. كلنا ذاك الرجل. أقول يمكن لهم درسوا الجينوم السعودي أو المشاكل الموجودة عند في السعودية أو في الخليج، ووجدوا أن هذين المرضين ينتشرون عند بحكم تقارب الناس وزواج الأقارب. فلذا عشان نقضي عليهم يجب أن نتأكد أنه ما هي موجودة عند أحد الطرفين، يعني أنه ما راح يورثونها لأولادهم. بالضبط. فنسوي هذا الفحص. نعم. وهذا كلام جميل ترى، وهذا على أساسه تم يعني اختيار المرضين هذه وتم إجبار الناس عليها. نجي للأداة علشان نصل للهدف هذا. أوكي. الأداة عبارة عن تدخل في الحياة الاجتماعية. الآن أنت كأنك بتقول أنه أنا عندي قيمتين، أو بلا صح عندي أكثر من قيمة، لكن بحاول أطلع القيم من الجملتين أو الثلاثة اللي تفضلت فيها حضرتك. قيمة اقتصادية، وإن كنت أنت ما ذكرتها بصورة مباشرة، بس إنه المرضين هذول مكلفين جدا على يعني ميزانية الدولة. قيمة اجتماعية، أو بلا صح قيمة شخصية، اللي هو بتعريف إنه الشخص هذا على سبيل ناخذ مرض السكلوسلانيما هو الأبشع مثلا، يحتاج الشخص إنه كل أسبوعين يجي له كرايسيس، يدخل المستشفى، يصير أدكتد على أدوية محددة، وبالتالي هذه القيمة الصحية الشخصية لها تبعاتها المؤلمة. أيضا هناك قيمة على مستوى الاجتماع اللي هو قيمة الزواج نفسه، إنه هذول الاثنين المفترض إنهم ما يتزوجوا، لأنه لو تزوجوا حينتجوا هذا الشخص اللي راح يعذب، اللي راح يكلف الآلة الطبية كذا وكذا وكذا، تتابعية. فجاء الفحص الطبي قال نجي من تحت. رقم 1 اللي هو نستطيع أن نتدخل فيه. أنتم يا الاثنين أول حاجة راح نقول لكم لا تتزوجوا. ممتاز. ما راح نوقف عن هنا. راح نقول لكم إذا تزوجتوا الزواج هذا زواج غريب. إحنا نقول لكم لا تتزوجوا وأنتم تتزوجوا، فأنتم اتخذتوا قرار غريب. بعد شوية أنتم اتخذتوا قرار غير مقبول. بعد شوية أنتم اتخذتوا قرار غير أخلاقي. بعد شوية أنتم قررتم أنكم تخرجوا عن النورم أو عن الطبيعي حق المجتمع، وبالتالي أنتم لا تستحقون العناية الصحية، أنتم لا تستحقون احترام الآلة الطبية. وهذه الخطوات واقعية. أنا ما أتكلم عن شيء في الأبستراكت وشيء في اللا لا لاند. هذا واقع، هذا يعني اللي قاعد يحصل الآن. معلش، اللي جالس يحصل الآن إنهم يقولون أنتم ما تنفعون بس بكيفكم. هذا حاليا على مستوى إنه نقول لك يعني جلسة معهم استشارية إنه أنت ترى إذا هذا بيجي هذا المرض في أطفالكم. نعم. فأنتم غير مطابقين. الأفضل إنكم ما تتزوجون، بس تبون تتزوجون قراركم. أيوة. هذه يعني صورة جميلة جدا لما يجب أن يكون. ما أعرف أنا شيء يصير. لكن الواقع إنه اللحظة اللي يعطى فيها الخبر يصير فيه عملية يسموها virtue signaling، اللي هي عملية إعطاء الإشارة الأخلاقية. ترى أنتم ما عندكم ضوء أخضر أخلاقي أنكم تتزوجوا، تتزوجوا كيفكم. زي لما تقول الحجر من الأرض والدم من راسك، أنت على الخيار. صحيح. تبغى تفكش راسك الحمد أنت حر. شوف طيب صدق مو أخلاقي، أو يعني أنت أخذتها هنا رأسمالية وأن تهلك الآلة الطبية. ما وصلت بس هذا تفضل. أيوه. بس يعني ممكن ناخذها بخليها تحت إنه فعلا لأن يولد ناس أصحاء. خلونا نشتغل على هذا الموضوع يعني. فإذا التقنية الطبية وصلتنا أن نقدر نحمي أطفالنا وأجيالنا من مرض، فنعم ما هو يعني. ليش تشوف غير أخلاقي؟ بالعكس ممتاز. ترى إذا أنت سويته ولدك بيصير زي كذا، هل تبغى أولادك يعانون؟ مو عشان تهلك الآلة أنا بدفع لك، ما عندي مشكلة، أنا ملزم بعلاجك، لن أتردد في ذلك. بس هل أنت تبغى تعاني؟ هل أنت راضي إن ولدك يعاني؟
بس. أوكي، هذا يعني كلام منطقي وجميل، ما يعني الشخص المحايد لا يجد فيه مثلبًا إلى أن تدخل في التفاصيل. في التفاصيل؟ أي نعم. أول شيء راح أسألك لمن تقول أنا ولدك ما راح يعاني، هل إذا سمعت كلامك كآلة طبية هل ولدي ما راح يعاني؟ الإجابة لأ قطعًا، يعني مهما كنت يعني ما لم تكن إلهًا لن تستطيع أن تمنع المعاناة في الأرض، هذه سنة كونية. وبالتالي أنت تركز على ما يهمك من المعادلة، اللي يهمك إنه الولد هذا راح يكلفك، والّا في أشياء ترى أخطر وأبشع من السيكل سيل أنيميا، مثل؟ هانكتن ديزيز مثلًا، أو مثلًا ليش نروح بعيد، ليش نروح للبشع، نروح للبسيط، السرطان، ما هو بسيط طبعًا، بس بس السرطان يورث؟ طبعًا أثبتوا إنه هناك جينات هي المسؤولة عن وجود أشخاص لهم قابلية أنهم يصابون بمرض السرطان. يعني مثلًا سرطان الثدي، سرطان البروستاتا، سرطان القولون، كلها في مورثات محددة هي اللي وجودها يؤدي إلى نسبة أكبر من حدوث المرض. وبالتالي إذا نبغى نفكر في الإنسان المؤتمت طبيًا، خلينا ننتج هذا الإنسان السوبر. ممتاز. ولكن نجي الفكرة إنه لن نستطيع، وبالتالي نحن بنختار من الرواية الشيء اللي يناسبنا، ثم نضع فيه أحكام إنه ترى إذا ما إذا تزوجتوا يعني أنتم ترى في بعض الدول وصلت، من الدول يعني اللي حولنا وصلت إلى إنه تبغوا تتزوجوا أوكي، بس أول شيء المنع، ثم لمن وجدوا في مقاومة من المجتمع قالوا أوكي بس ترى ما لنا علاقة العلاج. بعلاج أطفالكم. طيب هذا الطفل اللي قاعد يتألم إيش دخلوا في الغلطة التاريخية اللي ارتكبها والديه إذا اتفقنا أنه هذه كانت غلطة تاريخية؟ نيجي الموضوع اللي بدينا فيه من البداية اللي هو تغول الآلة الطبية على القيم الاجتماعية. أنت ذكرت مثلا زواج الأقارب بصورة كذا عرضية أنه هي السبب قد تكون في نسبة الأمراض الوراثية المرتفعة. زواج الأقارب قيمة اجتماعية ترى مهمة عندنا في بعض الأسر، معتمد يعني أو القبائل معتمد التوافق الاجتماعي على عملية الزواج نفسها. أنت بتاخذ مين من فين، أنت بتعطي بنتك لمين، هذه لها حسابات اجتماعية. نحن لا نقول صح أو خطأ هنا، لكن نقول أنها قيم اجتماعية واقعية يجب النظر إليها كقيم وأن لا يسمح بالتداخل فيها. أحيانا قيم الستر، ترى في قصة مشهورة، مو مشهورة يعني، قصة سمعت وقفت على بعض يعني أبجدياتها كوني أعتبر مستشار في موضوع الأخلاقيات، وكان في مؤتمر في إحدى الدول نناقش في هذا الموضوع بالتحديد، وبسبب رأيي أثار يعني كثير من اللغط، إنه كيف أنت تقول الكلام هذا، يعني من أي منطلق أنت بتقول إنه الفحص هذا فيه مشكلة. وهذه فيها تفصيل، أنا ما بقول إن الفحص هذا فيه مشكلة، أنا بقول الفحص هذا ممكن يكون أحسن، يعني عملية الرواية اللي يسوق فيها مشكلة، الرواية التسويقية المشكلة. نرجع للقصار، للإشكالية. سيدة محترمة من أصل محترم، من مكان محترم، من يعني عائلة جيدة، ورجل أيضا يشارك من أصل محترم من عائلة جيدة إلى آخره، صغيرين في السن يعني عشرينات، والشيطان شاطر حصل بينهم ما كان لا يجب أن يكون، وأدى إلى أنه يصير فيه حمل من علاقة غير شرعية. الآن
يعني الأب عرف وصار في نوع من أنواع حرب إلا شوي، فدخلوا العقلاء قالوا اسمعوا مستعدين يعني الموضوع يتلملم ويستر على جميع الأطراف بعملية الزواج، ويدفع المهر اللي أنتم تبغوه والرضوة اللي تبغوها وأبد، وما صار يعني إن شاء الله ما يصير إلا كل خير. وافقوا اتفقوا على ذلك. على عظم الجريمة، على عظم ما كان، على يعني الصعوبات الجمة اللي حصلت في التوافق، وحرب إلا شوي ودم إلا شوي، جاك الطبيب قال والله أنتوا الاثنين ما تنفعوا البعض. ليش؟ لأنه احتمال من سيكون راح يكون في مشكلة السكرز الأنيميا أو الجي 6 فوسفات whatever جي 6 بي. اللحظة هذه هي اللحظة التي ترعب الأخلاقي، هي اللحظة التي يقول فيها الطبيب كلمته على الثابت الاجتماعي. عملية التسويق للفحوصات هذه هي المشكلة وليست الفحوصات. الفحوصات مهمة ترى، أساس يعني ما يؤخذ عني فكرة أن الفحوصات هذه سيئة، مهمة ونحتاجها. وقد يعني أرجع أعارض حتى نفسي عندما أقول أنه قد تؤدي إلى حياة أفضل في المستقبل، لكن الوعود البراقة هذه هي المشكلة. إيش الوعود البراقة؟ الوعود البراقة أنه الزواج الصحي مثلا، وليس زواج صحي عشان أنا أخذت الفحص هذا، هو زواج أو بلا صح الفحص هذا يخدمني في حاجتين محددتين، أنه الشخص هذا ما راح خبص وجاب لي مشكلة لبنتي، والشيء الثاني أنه الشخص هذا وبنتي ما عندهم السيكل سيل أنيميا، وبالتالي المستقبل للأطفال بإذن الله يعني على the best of my ability أنه ما راح يكون فيه. هذا بكل بساطة اللي بيقول الفحص هذا، ما هو زواج صحي، ما هو الكلام الكبير اللي قاعد ولا يقلل من زواج الأقارب ولا إلى آخره يعني من الكلام هذا. من تطور البناء إلى أناقة التصميم ورفاهية الخدمات مع تميز الموقع، حلول سكنية مبتكرة ومستدامة مع شركة صفا للاستثمار. المزيد في وصف الحلقة. مع تكافل الراجحي كل احتياجاتك نأمنها لك، سيارتك، سفرياتك وتفاصيلها، بيتك وممتلكاتك، وبعد موظفينك ومهنتك الطبية. تكافل الراجحي وجهتك التأمينية الأولى. حمل التطبيق وأمن بثواني. نجي لسؤال مهم، وهذا سؤال فلسفي. هل يحق لي كشخص موجود الآن أني أحدد من يأتي ومن لا يأتي بناء على الليبل الصحي؟ بمعنى أنه افترض أنه عندك أداة سحرية تخليك تضغط على زر 1 وزر 2. زر 1 ينتج طفل عنده مشكلة، وزر 2 طفل ما عنده المشكلة اللي يعاني منها الطفل الأول. to be مرة precise. ما هو الواجب الأخلاقي لحوكمة ضغطة الزر هذه؟ لأنه ضغطة الزر هذه معناته أنت بتحرم هذا من سيكون على الوجود، كأنك تقول أنت لا تناسبنا كمجتمع، بالتالي نحن لا نريدك. وهذه يعني وإن كان فكرة فلسفية لكن لها تبعاتها على الواقع، يعني قد تقود تفكيرنا إلى طريقة مختلفة في النظر للفحوصات هذه اللي تعتبر نوع من أنواع الإيوجينيتكس زي ما يسموها في التخصص، اللي هو الانتخاب الجيني الطبي. إنه إذا تجرأت بالسماح بالزر حق إنه هذا ما يجي، راح تجيك أزرار كثير في المستقبل. مثل أنا والله ما أبغى واحد عنده مثلا سمنة، وبالتالي نحن راح ننقرض في العالم مباشرة
أنا ما أبغى أحد يكون مثلا أصلع وبالتالي دبل انقراض بالنسبة لي. أنا ما أبغى أحد يكون مثلا عنده نقص نظر تريبل وهكذا. فراح تجد إذا شرعنت ضغطة الزر هذه راح تجد نفسك دخلت في اللي يسموه أخلاقيا السلوبري سلوب والمنزلق اللزج، إنه لن تستطيع أن تقف. دائما راح يجيك شخص برواية أو بناراتيف أو بقصة تجعلك مقتنع أنك تتبناها. دائما سوف يأتيك هذا الشخص، متى ما تبنيته أنت انزلقت شوية تحت كمان شوية إلى آخره. أنا ما كان ودي أتكلم في الفحص ما قبل الزواج لكن حديث رائع. طيب خلينا ندخل وننزلق شوي. احنا ندخل على موضوعنا بس فلي نفرض انك قلت والله انا يعني انت بتحدد انه الان عندي خيار اني اضغط الزر اما انه يجي ولا ما يجي على الوجود ولا لا. فاذا افترضنا انه نقدر نعرف انه والله بيكون اصلع، فاحنا ما نبغى صلعان معنا. ايمن بيختفي كمان. نروح انا وانت العالم موازي. بس لا نقدر نقول تدري احنا ما نبغى، خلينا نغير في الجينات حقته ويصير شعره تمام. اوكي تمام. فانا فعلا خليتك تيجي بس اني غيرت فيك. اوكي شفت مشاكلك ذي شلتها. اوكي جيت واحد إكة. إيش المشكلة في الموضوع هذا؟ عرف الإكة. ومين مقاييس الإكة هذه؟ يعني مقاييسي أنا. مخرج حلو. أكيد في أحد. بس طيب دقيقة، خلينا لما نقول تعديل الجيني وهو موضوعنا اليوم، ودي أعرف وش الممكن وش الخيال. هل أقدر أغير طفل أخليها ما يكون نظرة قوي بأصلع غير سمين جينيا؟ لا لا لا. وش اللي تتكلم عن الممكن؟ إيه الممكن لا. هل أقدر أغير لون؟ لا. صعبت علي. لون عيونه؟ لا. طوله؟ لا. ذكاءه؟ لا. وش أقدر أغير؟ هذا صح، هذا هو السؤال الصح. ما هي تقنية التغيير الجيني أو الكريسبر أو الأداة اللي مستخدمة، وما هي إمكانياتها وما هي وعودها؟ ممتاز. بكل بساطة هي أداة كتابة على الجين. أوكي. الحين نظريا كل الأسئلة اللي أنت قلتها الإجابة نعم نظريا. أوكي. مخبريا على المستوى مثلا البكتيري وعلى المستوى الحيواني البسيط، ما بنتكلم عن البرايمتس، بنتكلم اللي هو اللي يسموها الحيوانات المتقدمة، القردة والشامبانزيز والبابونز. لا، بنتكلم عن حيوانات أقل تطوراً. يقال حسب الفحوصات حسب الأبحاث أنه في من استطاع أنه ينتج فأر مثلا عنده إمكانيات رياضية عالية، في من زعم أنه قدر يحارب الشيخوخة حسب تعريف محدد من تعريفها في بعض حيوانات التجارب من ضمن معظم العمل على الفئران. فنعم من ناحية نظرية تستطيع أنك تفعل الكثير بالتقنية هذه. من ناحية عملية على الإنسان ممكن قبل أشهر قليلة. وش وعد الآن وش اللي تسوي كريسبر؟ تو نبغى نتكلم عنها كريسبر علميا. الآن الحمض النووي قروه من قبل أتوقع 2000 نعم. بداية 2000. نعم نعم. عندهم قراءة كاملة للحمض النووي للإنسان. نعم. وكريسبر 2012 يس. إيش تسوي؟ كريسبر بصورة بسيطة هي بتقرأ الجين. يعني مثلا عندك هي عبارة عن زي الأوفر رايتنج اللي هي الكتابة على الخطأ. الآن كيف بتحصل الأمراض الوراثية؟ تحصل الأمراض الوراثية عن طريق أنه
الجسم يتكون من بروتينات، البروتينات هذه هي اللي تحدد عمل الجسم، هي اللي تسيطر على الجسم. الهرمونات عبارة عن بروتينات، فكل الجسم عبارة عن سيطرة هرمونية بروتينية بحتة. نجي من فين جت البروتينات هذه؟ جت من الشفرة الجينية اللي في الإنسان. هذا مثلا تلقاه عنده سمنة لأنه عنده هرمون أو عنده إنزيم ما بيشتغل لأنه معطوب من الأساس في الجين. إيش يعني معطوب؟ يعني التسلسل القواعد النيتروجينية. أنا ما أبغى أدخل في التكنيكاليتيز كثير. تسلسل القواعد النيتروجينية اللي ينتج البروتين السليم فيه خلل، فيه طفرة جينية، فيه اختلاف فيه، ليس هو ما يجب أن يكون. فبينتج شخص عنده ضعف في إنتاج هذا الإنزيم أو هذا البروتين أو هذا الهرمون وتبر المادة اللي بينتجها، وبالتالي أدى إلى أنه هذه عملية الحرق مثلا في جسمه ما هي مثل الحرق في جسم الرياضي المتماثل، وبالتالي تراكم الدهون عنده إلى آخره يختلف. فهذا كيف بيصير المرض؟ على زي ما تقول باختصار مخل جدا جدا جدا. أوكي. نيجي إيش بتسوي كريسبر بتقرأ. أنا عشان أوصل لمرحلة كريسبر لازم أول حاجة أعرف إيش هو الطبيعي بالنسبة للجين، هذا بالتحديد الجين اللي أنا بتكلم عنه. إيش هو الغير طبيعي، الطفرة بالضبط أكون عارفها إيش هي، وبعد كده أخذ الطفرة هذه أعرف عليها كريسبر، أقول لكريسبر لما تقرأ إذا وصلت للطفرة هذه. الطفرة هذه عبارة عن سيكونس محدد من 4 قواعد نيتروجينية باختلافها، طبعا ممكن يكون 20 ممكن يكون 1000 وتبر التسلسلات هذه، بس هم عبارة عن 4 قواعد جينية تتكرر بصورة مختلفة. متى ما وصلت إلى هذه القراءة اللي بالنسبة لي قراءة معتلة واللي راح تعطيني مشكلة، تعال قص هذه القراءة وحط مكانها القراءة السليمة. كذا يبرمج مجموعة الإنزيمات اللي بتشتغل الكريسبر. هذا بداية الكريسبر. نجح في الزراعة إلى حد ما، نجح في يعني في بعض التخصصات. ثم قالوا ليش ما نستغل يعني الفكرة هذه في الطب؟ جميل. كيف ناويين تستغلوا الفكرة هذه في الطب؟ نبغى ننتج علاجات. ممتاز، انتجوا علاجات، الله يوفقكم. طالما أنه العلاجات هذه ما راح توصل السوق إلا بعد ما تأخذ حقها من الدراسة، ما عندنا مشكلة. ثم جاء العفريت أو العالم العفريت اللي قال لك لحظة، أنا أقدر أغير نظريا في مستقبل البشرية، أقدر ألعب في خلايا المنشأ، أقدر ألعب في الإنسان قبل أن يصبح إنسانا عندما كان حيين وبويضة. أقدر ألعب على مستوى الحيين وعلى مستوى البويضة وأخرج الإنسان الخارق الأكة. فهذا الشخص طبعا هو ليس شخص، هي فكرة. طبعا هذه الفكرة بدأ كثير يعني يتناولها بحرص في البداية، ثم قبل حوالي 5 سنوات جاءت الطامة الكبرى، أنه أحد الأشخاص في الصين قال لقد استخدمت كريسبر وأنتجت توأم بتغيير خريطتهم الجينية قبل الولادة، وجعل هذين الطفلين عندهم مناعة من مرض الإيدز. طبعا أصبح العالم الطبي كله متوتر من هذه المعلومة. تعال هنا، أنت إيش سويت بالضبط؟ كيف وصلت لمرحلة أنك تستخدم كريسبر على الهيومن جينوم، على الجامتس، الهيومن جامتس؟ إيش بالضبط اللي أنت سويته؟ وكيف تقدر تعرف أن اللي أنت سويته هذا يعني ما له
تبعات خطيرة، يعني ما هو تبعات عادية. ففي البداية كثير من أو ما صعب إني أحط إحصائيا، بس بعض العلماء قالوا هي وصلنا استطعنا إنه مش عارف إيش، بس بعد ذلك الغالبية العظمى قالوا لا، هناك شيء خاطئ هنا نحن دخلنا في موضوع أخطر من علاج الإيدز. يعني أولا ما نعرف إيش اللي حصل، وما نقدر نحكم على جدية التجربة ولا مصداقيتها ولا تبعاتها، وبالتالي اللي فعله هذا الرجل تعتبر جريمة أخلاقية بكل المقاييس. طبعا اللي صار بعدها كان في مؤتمر بعدها بكم يوم، ووقف الرجل، طلب منه أنه يعني يتكلم عن الإنجاز هذا. فكان واضح أنه اللي يعرف البودي لانجويج، يعني صورة مشهورة، كان واقف يدينه ورا ظهره ورافع كتوفه ومنزل راسه كأنه شخص مسوي جريمة، وهو يعني البودي لانجويج بيقول لك إيش المشكلة، إنه ما يعني خرق خرقا ما كان ينبغي له أن يخرقه. فطب حتى الحكومة ترى الصينية تبرأت من الفعل هذا، وصدر قرار بسجن الشخص هذا بسبب أنه تلاعب في جينات بشرية بدون ما يكون له يعني أي نوع من أنواع المصداقية، أو بدون ما يقول للناس إيش سوى وكيف سوى وإيش النتيجة وإيش المحاذير وإيش الأدوات اللي بيستخدمها وإيش الأدوات اللي ما راح يستخدمها ومتى يقف ومتى يقدم وإلى آخره. أسئلة كثير يجب أن يجاوب عليها الباحث قبل أن يعني يدخل في المجال هذا. هذه فكرة أنه هو شخص عادي ولا باحث معتبر؟ هو باحث بس معتبر، ما أظنه من مشاهير الباحثين، يعني ما يعتبر من الأوثوريتيز في المجال هذا. وهذه خطورة الأدوات البحثية، أنه ممكن مش شرط تكون يعني أستاذ كبير علشان يعني تقترف الجريمة هذه. الأداة سهولتها يخلينا نقف كثير على إتاحتها للناس بدون ما يكون في يعني فكر واضح. هل نحن نريد أن نخلق جينات في البيزمنت زي ما يقولوا في الجراج أو هل مسموح لنا أنه نستخدم التقنية علشان ننتج جيل ذو صفات محددة؟ كل هذه الأسئلة اجمعها وراح تلقاها عبارة عن كرة ثلج، كل ما تدحرجت كل ما تكبر، ولن تجد لمعظمها إجابات. وبالتالي القفز إلى ليش ما نستخدمها عن كذا كذا كذا، أنا أقول لك ترى قبل حوالي شهر أو شهرين تم الإعلان عن دواء بعلاج جيني محدد يعالج الظاهر مرض أو مرضين، والله ما أذكر، قد يكون السكل سيل من ضمنهم، الظاهر أنه السكل سيل من ضمنهم، الأنيميا المنجلية، عن طريق استخدام تقنية فوصلوا إلى استخدام التقنية هذه بصورة جيدة للعلاج. كم تكلفة العلاج هذا؟ تقريبا $3 مليون شخص الواحد. نعم. فهذا يقودك إلى العبثية الاقتصادية في الموضوع، لكن نقول أنه يعني أملا أنه في البداية قد يكون هذا السعر، لكن في المستقبل قد يختلف يعني طيب معلش، الحين التعديل الجيني بكريسبر مثلا، هو يتم والشكل يعني هو دواء ممكن تاخذه، هو إبرة تاخذها، هو عملية جراحية، شلون يتم التعديل الجيني؟ إبرة ويتغير المفترض يتغير الجين. طبعا لها طريقة يعني الادمنستريشن، طريقة التناول. إبرة هي الأقرب للذهن. ممتاز.
إجراء نفسه ما هو إجراء إنه خلاص خذ إبرة وامشي، لا، في طبعا تجهيز وفيه بروكوشن وفيه ما قبل وما بعد، يعني في عملية تجهيز للحظة المناسبة اللي يتم فيها أخذ العلاج هذا. وفي طبعا يعني فولو اب بعضها، عملية المتابعة بعدها. فالموضوع ليس فقط حبة تنبلع أو إبرة تنضرب أو لا، هي عبارة عن ريجيم كامل من بس إنه الأكشن إبرة. الحين خلينا ناخذ الفكرة من كريسبر وقدرة التعديل الجيني وفقا للمتاح والمعلوم والموجود، اوكي، والوعد حتى يمكن. الحين نظريا وفقا لكريسبر وقدرتنا لفهم كيف الحمض النووي شغال، ان نقدر نغير اللي انا قلت عليه قبل شوي، صح؟ نقدر نغير شكل الانسان قبل يولد. وش اللي نقدر نسويه قبل ولادة الانسان؟ نظريا أي شيء نظريا وفقا للتقنية اللي واصلين لها. أي نعم. إنه هذه التقنية اللي اليوم عندنا قادرة على إنها شو تسوي في لما نتكلم عن الإنسان قبل يولد، وش أقدر أغير؟ نظريا أي شيء، يعني أي نظريا شيء. تقدر. إيه نعم، نظريا إذا كان زي الشروط زي ما قلت لك، هي إنك تكون عارف إيش هو الجين اللي أنت بتبغاه. يعني مثلا أبغى عيون خضراء، أبغى الجيل القادم يكون كله عيونه خضراء، لازم تعرف الجين المسؤول عن لون القزحية، وإيش الجين المسؤول عن اللون الأخضر بالتحديد. وبالتالي يكون عندك أول شيء تعرف الطبيعي، وتعرف اللون الأخضر بالتحديد كيف يتم التكويد له أو شفرته، وبعد كده ترسل الكريسبر عشان يغير اللون الموجود للون أخضر. نظريا إذا أنت عارف إيش هو الجين، إيش هو الطبيعي، وإيش الطفرة الحميدة اللي أنت تبغى تخلقها. نعم. طيب هم عارفين الآن وش في أشياء كثير تم الإجابة عنها. في طبعا لون العين منها، لون العين، لون البشرة، القوة البدنية، معظم الأمراض يعرفوا الكودونز حقها. مثل إيش؟ سرطان مثلا، في طبعا سرطان كلمة كبيرة، لكن في أنواع كثير من السرطان معروفة أسبابها الجينية. الأشخاص اللي عندهم الطفرة الجينية هذه هم أكثر عرضة للمرض من غيرهم. في ناس يقول لك لا، ترى في حتى على مستوى الأمراض النفسية، في ناس عندهم توحد مثلا، بعض الناس بيتكلم عن جين مخصوص للتوحد، في ناس بيتكلم عن الاكتئاب اللي عندهم الجين هذا أكثر عرضة للاكتئاب. نيجي نطلع مثلا من الأمور النفسية، ندخل حتى في الأشياء الجسدية، السمنة، الطول، العرض، اللياقة، قوة القلب، قوة العضلات، قوة العظام. طبعا قوة العظام أقصد كثافة العظام. هذه كلها صارت اليوم معلومة. الجينز اللي يعتقد فيها المسؤول عنها معلومة إلى حد كبير. فعليا فنقدر نعرف إنه هذا الجين هو المسؤول عنه، ونقدر نعرف إنه هذا هو العطب اللي إذا في عطب نقدر نعرف إنه في عطب اليوم. نظريا إيه. نظريا نعم، بس سؤال مو كذا. السؤال هل مجدي إني أغير؟ إيه ليش السريع توقف مجدي؟ لا كم هتغير؟ ما أدري، لنفرض إنه مثلا والله فيه مثلا السرطان، والله أنا أقدر أدري أعرف إن في مشكلة الآن وأقدر أغيره وأخليه سليم، هل أغيره ولا ما أغيره؟ لا لحظة خليني أسحبك شوية وراء أساس الأمور تكون واضحة، ما يكون في يعني يكون الجدلية في مكانها. في نوعين من التدخل الجيني. نوع ما بعد الولادة، ونوع على مستوى الجامتس، الحيين والبويضة. اللي بعد الولادة لن أناقش فيه. سأناقشك فيه بعدين. لا it's fine. اللي افعل ما بدا لك بعد الولادة. ممتاز. نعم، طالما أنه حسب الأدوات البحثية الأخلاقية اللي متعارف عليها. لا تجي خارج العداد
وتقول لي هذا مثلا ولد الطفل هذا بمشكلة إثنية، إنه والله طلع مثلا أبيضاني في مجتمع أسمر أو أسمراني في مجتمع أبيض، فأنا أبغى أغير لونه. لا، هنا أخلاقيا أقول لك من سواء كريسبر ولا غير كريسبر ما هو مقبول. فطالما أن أنت بتلعب في الأدوات الأخلاقية المسموح فيها بعد الولادة، استخدم كريسبر أو غير كريسبر، عليك بالقوة. ممتاز. الحين في قدرتين التعديل، في ما بعد الولادة وفي ما قبل الولادة. ما قبل التلقيح. ما قبل التلقيح. نعم. ما قبل التلقيح، تفضل. نعم. ما قبل التلقيح يقول العلماء يقول العلماء أنها قادرة على يعني إحداث فروقات في الأجيال كاملة وليس في الشخص. كيف؟ يعني لما قلت لك افعل ما بدالك في بعد الولادة، فأنا أعلم أن كل اللي راح تسويه هذا راح يكون مكانه الشخص. أوكي؟ لكن لما تشتغل على المستوى يعني مستوى الجامت، لا، أنت بتغير في النسل كامل. وإذا تلاعبت، بدأت تسمح للعالم أو الطبيب أنه يتلاعب في أبجديات النسل، لا نعلم أين سوف نقف. شوف، أنا دائما بستخدم مثال في المحاضرات اللي بلقيها وفي الأشخاص اللي يقول لك أنه أنت ضد العلم. إطلاقا. هل الفرامل ضد السواقة؟ إطلاقا. أنت لو عندك سيارة من أجمل السيارات، ما حط دعايات وأقول لك سيارة كذا، من أجمل السيارات وأسرع السيارات في الكرة الأرضية، هندسة السيارة هذه بتعتمد على أشياء كثير، لكن أهم حاجتين: قوة الماكينة، عدد الأحصنة اللي ممكن تستخدمها الماكينة والسرعة اللي ممكن توصلها، وقوة البريكات اللي موجودة فيها. لأنه أنا لو أعطيت لك أجمل سيارة في الكرة الأرضية وأسرع سيارة في الكرة الأرضية بدون فرامل، أنا بحكم عليك بالموت. straight forward. ادعس واستمتع 100 120 200 300. تيجي تبغى الفرامل في اللحظة اللي أنت محتاجها، هذا تابوت متحرك. وكذلك العلم إذا ما كان فيه الأدوات التي توقفه عند حده فهو تابوت متحرك. عشان كذا نحن عندنا مشكلة كبيرة في تعديل الجيني على النسل ما قبل البويضة، على ماهية البشرية كما نعرفها. إذا سمحنا لأحد أنه يتلاعب فيها بأدوات ناقصة، ترى كريسبر ناقص. مش ناقص؟ راح نتكلم بس خليني أكمل فكرتي. نتكلم. بأدوات ناقصة، فنحن لا نعلم أين سننتهي. يعني أنا وإنت بكرة حنكون منبوذين اجتماعيا. ليش؟ لأنه في جيل حيطلع حيكون أسرع مني وأحسن مني وأشطر مني وأذكى مني وأقوى مني إلى آخره، وبالتالي أنا أصبحت على هامش البشرية، والبشرية انتقلت إلى بشرية ألف. ما هي بشرية، لا، بشرية ألف، شيء مختلف عن اللي بدأنا فيه. بشرية ألف راح تستمر، بشرية باء، بشرية بلس، بشرية بلس وهكذا. فهذا إحنا يعني الغرور العلمي قد يقود الإنسان إلى الهاوية، للتهلكة، وبالتالي نحن ما نبغى العلم يتحول إلى التابوت البشري للبشرية كما نعرفها. نجي للسؤال اللي أنت سألتني، هو ليش كريسبر ما هو كامل؟ نفترض قصر. الحين ترى الفلاسفة يحبوا يعطوا البازلز هذه، فخلينا نلعب البازل هذه. افترض معايا قصر، أوكي، فيه كثير من التحف المنمنمات اللي ممكن تتاخذ في الجيب، جواهر وأشياء جميلة، بس إنها ممكن تتاخذ في الجيب ما أدري عنها. لكن لكل قطعة قيمتها العالية في موروث الأمة هذه اللي صاحبة القصر. وصار في مشكلة داخل القصر وأصحابه ما هم موجودين. المشكلة هذه قد تؤدي إلى يعني مثلا مشكلة كهرباء، ولا مشكلة بناء، ولا ترميم، ولا انفجرت ماسورة موية جوا، وما في طريقة أنك تدخل أحد يعالج المشكلة هذه قبل أن ينهدم القصر إلا شخص جسمه قليل يدخل من فتحة صغيرة. أوكي، لكن الشخص هذا حرامي، سروق،
اوكي، لا تستطيع ان تتنبأ بما يمكن ان يفعل، لكنه الشخص المناسب للدخول من المنطقة هذه وعلاج مشكلتك اللي هناك. alright، هل تخليه يدخل؟ يوتر يعني. هذا هو مشكلة الكريسبر إنه سروق، يعني إنه أنت بتدخل هذا يعني أداة بهيمة، بتقول لها اقري يا هذه الأداة هذه الطفرة أنا ما أبغاها. أوكي، طيب التسلسل هذا بالصورة هذه في المكان هذا مرض، لكن قد يكون، وهنا ترى يجي الجهل البشري، قد يكون التسلسل هذا نفسه في مكان آخر من الجينوم، أوكي، ليس مرض، بس الأداة البهيمة هذه ما راح تعرف، راح تروح تغير لك اللي أنت تبغاه يتغير واللي ما تبغاه يتغير، وبالتالي أنت بتغير اللي أنت تبغاه يتغير، وأشياء كثير ما تبغاه تتغير قاعدة تتغير معك، والمشكلة أنك لا تعلم ما الذي الذي تغير، من المستحيل أنك تعرف إيش بالضبط كريسبر سوى. تعرف جزء اللي أنت اخترت أنك تعرف واللي أنت برمجت الكريسبر أنه يسوي. أنا أبغاك تدخل تغير لي كذا، طيب أنا هدخل أغير كذا، بس ترى في الطريق حسوي اللي أنا أبغاه. لا بس دقته عالية. لا، دقته عالية، نيجي لتعريف الدقة، دقته عالية في الشيء اللي أنا أبغاه. روح اقرأ هذا الكود، متى ما تلقى هذا التسلل غيره بالتسلل هذه كذا. alright، بس الجين أو الجينوم في تسلسلات كثير متشابهة، وبالتالي في تغييرات كثير غير مرغوبة. الآن في بحوث في جامعة كاوس في كينج عبد الله في ثول، أحد الباحثين مو باحث قابلته والله قبل يومين، باحث ياباني، هو السينيور ساينتست في المختبر هذا، هو مو مستر مو أو دكتور مو. البحوث حقته كلها بتتركز على تخفيف الآثار أو التغيرات الغير مرغوبة في كريسبر. فحتى يعني الأشخاص اللي مندفعين في حب كريسبر يعلمون أنه كريسبر سروق، أنه ما تقدر تسيطر عليه سيطرة كاملة. أوكي، بعد ما يخلص لازم يكون في عندك إمكانية أنك توقفه عند حده قبل ما يغير تغييرات أخرى ما نعرفها. وفين المشكلة؟ المشكلة لما تغير على المستوى النسل. أوكي، أنت صح غيرت الشيء اللي أنت تبغاه، لكن إيش الناتج؟ إيش الشيء اللي أنت ما تعرف عنه وتم تغييره؟ قد يكون مثلا الشخص هذا، وأنا طرحت السؤال هذا على دكتور مو، قلت له طيب هل الأدوية اللي خرجت هذه تعتبر أدوية مأمونة؟ كانت إجابته واضحة جدا، قال لي أنت عندك الحين مرض، المرض هذا بيؤدي إلى أنه يحصل كرايسس كل أسبوعين، مصيبة كل أسبوعين، لازم الشخص يعني يدخل على المستشفى ويأخذ علاجات مكثفة، وقد يؤدي إلى الإدمان، وقد يؤدي إلى مشاكل اجتماعية ثانية. في مقابل أنه عندك علاج ممكن يؤدي إلى أنه بعد يعني 10 سنوات ما يدخل الطوارئ بسبب المرض السكل سيل مثلا، الأنيميا المنجلية، ولكن بعد 10 سنوات ممكن يجي له سرطان، ممكن يجي له صرع، ممكن يجي له توقف في الدورة الدموية، ممكن يجي له قلب، ممكن يجي له أي شيء ما ندري، ما نعرف، سروق. فهنا أنا مش المشكلة الغطرسة العلمية اللي بتسوق للتقنية هذه على أنها هي الحل لجميع مشاكل البشرية. أنا ضد الفكرة هذه، وفي المقابل أيضا ضد الفكرة حقت أنها يعني تقنية ملعونة ولا يجب أن تلمس وهي رجس من عمل الشيطان. لا أقول بذلك أنا، لكن أقول أنه كل شيء يجب أنه يكون فيه يعني باور هورس، قوة أحصنة عشان نندفع للأمام بقوة، في فرامل، وفي فرامل تنجينا من الموت المحقق في الانعطافات الحرجة. بس الآن التطور العلمي برضو متسارع. نعم. فممكن نصل يعني خصوصا مع وجود الذكاء الاصطناعي، ممكن نصل إلى قدرة عالية جدا ودقة مهولة في تحديد بالضبط وش اللي نبغى نوصله ونحدده. إذا وصلنا الله يوفقنا. بس يعني
ما تستبعد وصولنا إلى هذه لا ما الفكرة. استبعد يعني طالما أوكي خلينا يعني نضع الأمور في نصابها. ابتعد عن الأحلام الوردية، ادرس الواقع كما هو، ابدأ صغيرا ثم أكبر، لا تعد الناس بأكثر مما تستطيع أن تقدم، قدم الضرر قبل أن تقدم الوعد بالعلاج، وعندها أقول لك لما لا مقارب بما بعد الولادة. أما في حالة التناسل لا، حتى وإن وصلنا إلى أقصى دقة ممكنة، الإجابة لا، أخلاقيا علميا شرعيا. أوكي. طب بجيها بس مبدئيا إذا قد ممكن نقول بعد 10 سنين ممكن أن تكون عندنا التقنية اللي دقيقة جدا والقادرة على تحديد كل شيء نبغاه، فما في خطأ وما صار سروق، يعني قدرنا أنه نتحكم في أخلاقيات نعم كريسبر، فنقدر نعرف أنه كريسبر رايح هنا وبيسوي هذا بالضبط، فنقدر نعرف أنه لو عدنا الجين ما راح يجيه سرطان وصراع بعد 10 سنين. ممكن وعندها نقدر يعني فعليا، بس أخلاقيا فأنا عشان أبغى أدخل على الأخلاق ودي أتأكد وش اللي نقدر، وش الممكن اللي بيكون وقتها، إنه أنا أقدر ممكن أصمم الإنسان كما أريد. لا، إيش اللي أقدر أسوي طيب وقتها؟ تعالج المشاكل التي لا تعالج إلا بهذه الطريقة. لا بس إذا أنا جيت أخذتها على ما قبل البويضة فأقدر يعني أقدر أختار لون، أقدر أسوي كل شيء نظريا، لكن حتى لو استطعت راح أقول لك لا تفعل. ما عليك، أنا بجي ليش لا تفعل، أنا بجي للأخلاق بعد شوي، بس خليني أتأكد وش اللي أنا ممكن فعليا أقدر أسوي كل شيء صح؟ نظريا أصمم طفلي كما أريد. نظريا تستطيع، فعليا قد لا تستطيع بسبب مشاكل في التكنولوجيا نفسها. يعني ممكن بعد 10 سنوات يعني أقول لك نعم يستطيعون بكل سهولة، لكن الآن في مشاكل في التكنولوجيا نفسها. فبس إنه بعد 10 سنوات يعني توقعي إنه بنصل إلى القدرة هذه الدقيقة. قد نعم. فعندها يعني بعد 10 سنين عندها ممكن إني أصمم الطفل كما أريد صح؟ ذكاء محدد، طول معين، يعني لون معين، نظريا قوة عضلات، يعني نعم. سوبرمان أقدر أسوي ممكن صح؟ ممكن. طيب وقتها إذا وصلنا للدقة هذه في كريسبر أو غيرها من التقنيات اللي ممكن تطلع في الإنسان الحي، وش اللي أقدر أغيره؟ اللي هو تعديل ما بعد الولادة. تعديل ما بعد الولادة إذا وصلنا برضو للدقة العالية نعم. اللي نقدر نسويها، وش أقدر أغير فيني؟ أقدر أغير لون عيوني طالما احنا بنتكلم عن خيال علمي أقدر أقول لك لا الواقع علمي. الواقع إذا صار كريسبر دقيق، مجرد أنك تقدر تعالج الأمراض يعني اللي يعاني منها الشخص. يعني إذا استطعت مثلا أنك تصل إلى الجين المسؤول عن الضغط، الجين المسؤول عن السكر في الشخص هذا بالتحديد، لأن الإنسان يختلف من شخص لشخص، وكل الأشياء المتعلقة بالطفرة الجينية اللي تؤدي إلى أن الشخص هذا يكون مثلا مريض سكر، مريض ضغط، عنده مثلا مشاكل whatever، يعني كل الأمراض. أي نعم الأمراض نعم most likely أو غالب الظن أنه اللي راح يحصل بعد 10 سنوات أنه راح يعد العلماء صانعي القرارات أنه راح نقدر نسيطر على المرض، انه حتى على طريقه مثلا السكل سيل انيميا العلاج هذا ب 3 مليون، ممكن يجي واحد يقول طيب انا عندي علاج للضغط، انا عندي علاج للسكر، انا عندي علاج للحول، انا عندي علاج للقصر، انا عندي علاج للصلع، انا عندي علاج للتقدم في العمر، انا عندي علاج ل مثلا امراض الشيخوخه، الركب، الروماتيزم، الامراض وليس الطبائع البشريه. فالامراض ممكن ان نوصل انه نحلها جينيا هذا الحلم، يعني هذا اللي يعني بتشتغل على المختبرات كلها، كل في مجاله، اللي بيشتغل على كذا واللي بيشتغل على كذا على المستوى الجيني، عشان تيجي بعد فترة من الفترات بعد يعني 10 سنوات يقول نستطيع أني أتدخل طبيا أو عن طريق إبرة أو عن طريق حبة أو عن طريق جهاز أدخل الشخص من هنا مريض أطلع من هناك معافى. ممكن. طيب بس ما تقدر تغير أي شيء في
في شكل الإنسان بعد عبثي الولادة؟ حيكون، هذا حيكون نقدر عبثي. ولا ما نقدر؟ نظريا ممكن. إيش أقدر أغير؟ أثبتوا الآن أنهم يقدروا ينتجوا فأر أسرع من الفئران العادية. الآن يعني في أبحاث بتقول أنه أنتجوا فئران أسرع من الفئران العادية. قدروا يعالجوا بعض مشاكل الشيخوخة عند بعض الفئران. قدروا أنهم يغيروا يعني قوة القلب اللي هي لها علاقة بالسلامة الدورة الدموية. ففي أشياء كثير تتعلق بالمظاهر الآن يقدر يقول لك أنه يعني بس هل التعديل تم بعد الولادة؟ هو باستخدام كريسبر، بس عشان أكون صادق ماني متأكد. طب بالفكرة نقدر نغير بعد الولادة هذه الأشياء برضو؟ أمراض الشيخوخة نظريا ممكن. نظريا ممكن. لون البشرة، شعر، لون العين. هنا حأقف وأقول لك ما أعرف. ممكن. قد يعني وش اللي يحدد نظريا إنها لأنه راح يكون في عندك جين تم يعني لما تقول أغير معناته أنت أوريدي عندك جين شغال. فإنك تغيره ماني متأكد من البيولوجية حقتها كيف راح تشتغل. طبعا واللي يتم ما قبل الولادة يصبح جين قابل للتوريث. أي نعم. فيورث. أي نعم صحيح. فإذا عدلته وصار معضل ما يحتاج إني أعدل أولاده. خلاص. فأنت بتغير البشرية كلها. طيب. الحين هذا الممكن واللي يعني الممكن والحلم. والحلم اللي ليس بعيد يعني تتكلم عن فكرة يعني ممكن. فنجي الحين ليش لا؟ ليش ما نسويها؟ يعني ما اللي يمنعنا أنه نسوي كل هذه؟ احنا بنتكلم عن مرحلة الجامت أو الحيين والبويضة. الهوية الإنسانية ارتكزت على أشياء كثير، من ضمنها الهوية البيولوجية. والمشكلة أنه هناك الكثير مما لا نعرف. يعني بكل تواضع يجب على الإنسان أن يقول أنا هنا لا أعرف إذا كان هذا يعني يعتبر نهاية بشرية أو بداية لشيء جيد. الهوية البشرية كما نعرفها، وبالتالي أي تدخل في هذا الشيء الدقيق يعتبر تدخل جاهل، وفيه كثير من الغطرسة العلمية اللي تظن أنها تعلم ولا تعلم. نيجي الموضوع روحاني شوية. نعلم أنه بعد 3 أشهر بعد 40 يوم أو 42 يوم تنفخ الروح في الجنين ويصبح إنسان، ينتقل من كونه جنينا عبارة عن تجمع خلوي إلى إنسان. الحين أنت أيها العالم اللي تبغى تسوي تحوير جيني، هل تستطيع أن تفسر هذه العملية؟ لا يستطيع. هنا ترى قبل 5 دقائق ما كان إنسان والآن إنسان. بالنسبة لنا نزل الملك ونفخ فيه الملك ونفخ فيه الروح. نعرفها عقيدة، لكن هل نستطيع أن نعرف ماذا حصل يعني على المستوى البيولوجي دقة؟ لا نعرف ولا نستطيع. يا رجل الموت ما نقدر نقول إنه هذا مات وهذا ما مات. لهالدرجة وصلنا. يعني في غطرسة علمية تدعي أشياء كثير ليست قادرة على حملها أو تدخل في الماهية الإنسانية. أوكي؟ إذا أنا قادر أني أقول فلان مات، غير قادر على أني أقول فلان مات طالما أنه يتنفس بأجهزة أو لا يتنفس بأجهزة. لا أستطيع أن أحكم بموته. تعريف الموت أصبح تعريف هلامي، تعريف الحياة أصبح تعريف هلامي، لكنها أشياء نعرفها والأشياء يعني هي القيومة على ماهيتنا الإنسانية. هذا على المستوى اللي نسميه الكوني أو المستوى الإلهي أو المستوى الروحاني في من نحن. إنه هذا كله يصير له reducing أو يصير له عملية تقزيم أو تقليص إلى عبث جيني علشان
أطلع حاجة محددة وأنا قادر على أني أسيطر عليها، هذا أنا أعتقد أنه غير سليم. أنت قد تستطيع أنك تغير أشياء محددة، لكن السؤال أكبر من التغيير في حد ذاته علشان أنا أطلع يعني شخص سليم أو أطلع شخص قوي أو حلو أو شخص شعره طويل أو إلى آخره. السؤال ما الذي تغيره في الإعدادات البشرية اللي تلعب في الماهية الإنسانية نفسها؟ إذا أنت غير قادر على أنك تجاوب إيش اللي حصل قبل 5 دقائق من نفخ الروح من ناحية بيولوجية، وإيش اللي خلى هذا إنسان أو غير إنسان، إذا أنت ما أنت قادر، طبعا المحايد راح يقول لك فعلا الإنسان غير قادر على تحديد أنه هذا الشخص توفى دماغيا أو لم يتوفى دماغيا. طبعا في مؤشرات، لكن في أشياء كثير ممكن أنها يعني تتحدى هذه المؤشرات. فالغطرسة العلمية قد تقف بيننا وبين الكثير من الأشياء اللي إحنا يعني أو let me rephrase أو اسمح لي أن نعيد الصياغة. الغطرسة العلمية قد تقود الجنس البشري إلى نهايته. فهنا إحنا مشكلتنا مع الغطرسة العلمية، نحب العلم، ندعم العلم، ندين للعلم بأشياء كثيرة، نتمنى أن يتطور العلم، نتمنى أن نستطيع أن نركز الجهد على المشكلة وليس على الحلم، نتمنى أن يوفر المجادلون طاقتهم في الجدل النافع، ويتغير العداد الصحي إلى عداد أكثر صحية، بدل ما نفكر في الإنسان السوبرمان. طيب مين اللي حيحدد إيش هو السوبرمان؟ بناء على إيش؟ اللحظة هذه السوبرمان يعني هذه مواصفاته، يمكن بعد 10 سنوات يختلف السوبرمان. وإذا استطعنا أن نصل للسوبرمان هذا، راح يكون فئة قليلة القادرة على تحمل التكاليف اللي تؤدي للسوبرمان، وبالتالي حيتمايز المجتمع إلى مجتمع قادر ومجتمع غير قادر، مجتمع لديه الفرصة ومجتمع ليس لا فرصة لديه، مجتمع ماليا مؤسس على أن يحصل على الابن الذكي القوي العظيم الرهيب السوبر، والطائفة اللي ينتهي أنه يشيل الله يكرمك الزبالة والمهن التي لا يريد هذا السوبرمان القيام بها. ما في مشكلة في أي مهنة ترى، بس أنه حتتمايز مهن للصفوة ومهن لخدمة الصفوة هذول. أوكي. في الجانب الأول الروحاني والإلهي اللي أنت أخذته نتفق عليه، لكن ودي أنه نطلع من النقاش، لأن نتكلم عن العالم اللي لا يتفق على هذا بالضرورة. يعني ففي اختلاف ما بين ناس متدينة، ناس غير متدينة، ناس بأديان مختلفة أو ناس ملحدة وغيره. نعم. فاللي كلهم يملكون نفس الأداة وممكن يسووها. فودي نتكلم على الواقع لي. من يقدر يمنع؟ يعني تقنية كريسبر يمديك تطلبها أن تجيك، يعني تقنية متاحة، وطبيعة التقنيات أنها تصبح متاحة للجميع، يعني حتى ليس على نطاق الدول وإنما حتى على نطاق الأفراد. بس خلني أقعد على نطاق الدول. كيف ممكن أن الدول أصلا تتفق على فكرة أنه تدرون لا والله ما نبغى نسويها؟ إنه إيش اللي ممكن يصير؟ ممكن تجي دولة تقول تدرون أوكي والله أمريكا ما تبغى تسويها مثلا، أنا ألمانيا بسويها طز، وبكذا يصيرون الألمان، والألمان عندهم خبرة في الموضوع هذا، بس يعني إنه ينتقون عرق معين وطريقة معينة ويصممون أطفالهم ويصبحون هم أقوياء أذكياء مدري عباقرة والعالم كله جالس يتفرج. فمن يحكم الدول في إنها تقول لا والله أنا ما أبغى؟ تدري كلنا متفقين الأخلاقيات تختلف. الأخلاقيات طيب. لا ما تختلف. أنت دخلت موضوع عظيم، اطلع بسرعة. لا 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 لا. ما تعتقد إنه أخلاقياتنا مثلا نحن المسلمين العرب تختلف عن أخلاقيات الصينيين مثلا؟ هل مثلا عندنا القتل الكويس وعندهم ما هو كويس؟ إيه، يعني إحنا نقتل، يعني عندنا الإعدام والأمريكان يشوفونه
يكي. لا، هذه العقوبات، هذا الموضوع آخر. تمام، لكن بس أنا هل أقتل إنسان إني أشوف إنه ولكن في القصاص حياة، وهم يقولون لا، ليش تقتل الإنسان؟ لأنك أنا أتكلم عن غلط. القتل المجرد. يعني الآن هل أستطيع أني أقول والله أنا متضايق من الأسئلة هذه، انتبه الحين بطلع سلاح وثور؟ هل يحق لي الكلام هذا، الجملة هذه؟ في العالم كله يعني؟ أيوه. لا يعني بمشي معك. طيب يلا. أوكي. حيث أنه قدرنا نكود قيمة أخلاقية محددة الجميع يتفق عليها، نجي للهوامش هذه دائما في اختلافات في الهوامش. معلش لا، لأن النقاش بتراجع إجابتي. لأن النقاش أخلاقي. اليوم يمكن متفقين، بس ترى قبل كم سنة ما كنا متفقين. عادي، في ناس اللي يقتله البطل. أوكي. صح؟ بدون سبب كذا لأنه قوي. صدق ولا يعني إذا أخذناها في الشكل القديم يعني في كل العالم، يعني الإنسان الكاوبوي اللي يقدر دوف يستخدم لا، حتى في هذاك المجتمع كان في حرمة للدم. حرمة الدم هذا شيء يعني لا جدال فيه. نأتي إلى ما يمكن أن يسمو على حرمة الدم. ممكن القصاص مثلا عندنا في هذيك الزمن عند الكاوبويز كان مثلا الأنفة، إنه أنت تحديت نهاية أنت حتدفع بالدم، حتدفع. بالتالي ما يجي واحد مثلا جالس في مطعم ولا على طريقة الكاوبويز في البارات ولا في هذا ويجي فجأة يثور بالمسدس. ما تيجي، لازم في مقدمات تحل الدم. وبالتالي إذا قلنا أنه ما كان عندهم قيمة حرمة الدم، عادي يدخل دوف أعطيني كأسا من الشعير. بس ما تتفق أنه مثلا المسلمين يسووا قالوا أن الدم مثلا في القصاص أنك يجب أنك كذا، فإذا أنت قتلت إحنا بنقتلك، أو ممكن حتى تعزيرا نقتلك. نعم. لأنه لحماية المجتمع. نعم. فهم قرروا أنه هذا الشكل. بينما هناك والله أنك قلت لي أنك ما عجبتني، تعال خلنا نطلع برا ويلا. يعني ففي بون واسع ما بين وش اللي نكتب، بس إنهم كلهم يقتلون. فيختلف الأخلاقيات. يعني الإسلام رفعها جدا، وبعدين هذا عادي. يعني أنت يعني تتكلم في الهوامش إنه متى يحل الدم. هذه تبغى تقول؟ أنا أبغى أقول بصورة عامة الدم محرم. عندنا وعندهم في مقدمات تحل الدم. عندنا الشرع قال كذا كذا، عندهم الشخص القوي عندهم قال كذا كذا كذا. بس لا عندنا ولا عندهم إنه أنا والله ما عجبني السؤال هذا بقوم بذبح اللي سألني كذا وأطلع يعني منها بدون عواقب. في أفلام كثير ترى انتشرت على الفكرة الأخلاقية إنه راح نجوز القتل لمدة 6 ساعات، مثلا من الساعة 6 للساعة 12 ساعة، من الساعة 6 للساعة 6 افعل ما أردت، اقتل من تريد، وبعدها خلاص راح يتطهر المجتمع من أثامه. بس أهم شيء عندك 6 ساعات هذه افعل ما تريد. لا يوجد عاقل على سطح البسيطة يدافع عن فكرة مثل هذه، لأن الدم حرام. إيش أخذنا الحديث إنه هل الدول بتتفق على إنه أيوة الكود الأخلاقي الموحد؟ في ما وراء الأخلاقيات. الأخلاقيات علم واسع ترى. ما وراء الأخلاقيات هذا السؤال تقريبا جاوبوا عليه باستفاضة. نحن نتفق على كبشر على الكودز على يعني على القيم العظمى، لكن نختلف في تفسير هذه الكود. ممكن أجيب لك أمثلة كثيرة، لكن دائما اللي يدرسوا فلسفة أو الأخلاقيات يحبوا يصدموا بفكرة يعني قاسية. يقول اللي يرى أنه هناك يعني اختلاف في القيم ما بين المجتمع والمجتمع، أنه خذ على سبيل المثال ثقافة الإسكيمو. ثقافة الإسكيمو كان قبل حوالي عشرات السنوات. دائما استخدم ترى المثال هذا، وقد أكون استخدمته في بودكاست ثاني، فاللي سمعوا قبل كده تحملني قليلا. فقط يعني الرد على معرض السؤال، إنه كان طريقة
يعني التخلص أو طريقة الدفن أو طريقة التعامل مع جثمان الشخص اللي يتوفى، خاصة إذا كان كبير في السن، هو أكل لحمه. بالنسبة لهم هذه يعني قيمة، أنه هم يعتقدون أن الأرواح تتركز في اللحم هذا، وبالتالي عملية التهام اللحم هذا تنقل هذه الأرواح والوزدم أو الموروث الثقافي إلى أجسامهم، وبالتالي هم حاملينها حتى يأتي من بعدهم يأخذ هذه إلى آخره. الآن حتى يعني اليوم الإسكيمو في نفسهم يعني ينفرون من هذه الفكرة، أنه التهام اللحم الميت، وتصبح بالنسبة لهم غير يعني أخلاقية. هل تغيرت الأخلاق أم تغير تعريف هؤلاء الأشخاص لما هو أخلاقي؟ القيمة لا تزال هي القيمة، إكرام الميت. نحن نرى هذه القيمة الآن الأساس. نحن نرى أن الإكرام الميت كما الله سبحانه وتعالى أمرنا، هي الجبلة المحمدية، هي السنة أن يدفن بالصورة المحددة، ولا توجد أكثر من صورتين في الدفن، لحد أو شق، ما في غيرهم. يعني إذا كان الشخص مسلم، لم يكن هناك ضرورات أخرى، غرق، حرق إلى آخره، هذه يعني أمور أخرى. لكن إذا استطعنا أن نثبت الجسد المتوفى، يجب أن يتم يعني إكرامه دفنا بهذه الطريقة. بالنسبة للأشخاص اللي يرون إحراق الجسد، هم يرون أيضا أنه هذا نوع من أنواع الإكرام، وبالتالي نتفق على القيمة ونختلف في تفسير القيمة هذه. فالإنسان أو بالأصح المجموع البشري متفق على قيم، لكنه قد يختلف في عملية تفسير القيم هذه. هذا أرجعك لموضوع ليش ما تجي مثلا دولة إكس وتقول أنا والله راح أسمح بكريسبر علشان أنا أبغى الجيل حقي يكون سوبر، لأنه نفس هؤلاء مرتبطين يعني اتفاقا وقولا واحدا على القيمة، أنه يجب عدم العبث بالموروث البشري. يعني طالما نحن ما عندنا إجابة على الأسئلة الكبرى، لا نتلاعب بأشياء لا نعلم يعني نتائجها. ومن يجرؤ على أن يقول مثلا علنا، نشوف أنا 10 خطوط تحت كلمة علنا ويدعمها على رؤوس الأشهاد، قد في ناس كثير قد يكونوا شغالين فيها سرا، ما نعرف إيش ممكن يسووا، لكن أنا بتكلم على رواية أنه علنا ويتكلم بها على رؤوس الأشهاد. هؤلاء يعني راح يكونوا يعني محل احتقار العالم، ولا توجد يعني جهة في الكرة الأرضية تبحث أن تكون محل احتقار عالمي، من ناحية علمية، من ناحية أخلاقية، من ناحية اقتصادية. لا، مكان مؤلم جدا، لا يريد أي أحد أن يكون هناك، حتى لو كانت النتيجة أنه حيكون عندي أحسن جيش في الكرة الأرضية. بس ليش افترضت أنه بيكون محل احتقار العالم؟ لأنه جميعنا نتفق على أنه لا تعبث بالإنسان، لا تعبث بالإنسان. هنا كلامك صحيح ومنطقي، بس يعني لو تجي تطالع الحين مثلا في أمريكا، يعني هذا هم يسوون يعني أشياء اليوم يعني ما يقبلها العقل أصلا، وما أحد يشوفها بهذا الاحتقار، وماشي من مبدأ حرية الشخصية للإنسان. مثل إيش؟ أعطيني مثل. تدخلني متاهة بس، أو أنا دخلت نفسي والله ما أعرف. والله أنت ما حاطني في متاهة من يوم ما بدينا، خلني أضغطك شوي. لا يعني اللي هي سالفة إنه أنا ذكر ولا لا، أنا يعني ويدخلوا فيها ولا الهوية الجنسية ويدخل، واللي يبغى يغير، واللي ما يبغى يغير ما يغير، واللي يبغى يعترف بس يقرر إنه يغير عادي. يعني خلاص أصبحت كذا سائلة جدا هذه الهوية الجنسية، وعادي يعني ما حد يعني تحتقرها أنت ما تحتقرها، موضوع بسيط، بس بالنسبة للعالم عادي. يعني بالعكس هذا من باب الحريات وارتفاع الحريات الشخصية للناس. خلص.
طيب نقطتك. فنقطة إنه ما حد يحتقر أمريكا يعني. أوكي. يعني أنت أعطيتني صورة إنه كل الناس ما عادي سووها. مو بس حتى هم أوروبا وكلهم يعني، فما فرق. يعني يمكن إنه الغرب يحتقرها إذا الصين سوتها لأنه إحنا ما سويناها. بس هم لو سووها ما بيشوفونها احتقار يعني. فما عندي هذا التصور اللي انت رسمته انه بيصبح منبوذ او محتقر بالعالم. هذه نقطتي. كلمة الغرب كلمة كبيرة جدا. أوكي. داخل الغرب هناك تيارات كثير متصارعة حتى على الهوية الجنسية. يعني الآن أكثر شيء تم طرحه يعني بقتال شديد جدا هو الهوية الجنسية وتمييع الهوية الجنسية ما بين أفراد المجتمع. أنا أقدر أقول إني أنثى وخلاص يعني، ولازم ترى تقول لي حضرتك يعني لازم، ولا ترى أدخلك في الجار وارفع عليك قضية. وفي المقابل في ناس كثير ضد الفكر هذا التوجه. الآن من هو الذي صوته أعلى؟ صوته أعلى اللي هو اليساريين اللي يرون بالحريات على أقصى أقاصيها، ومن ضمنها حرية ادعاء الجنس. فلما نقول الغرب يعني دافع فيها، نحن غير دقيقين، بمعنى أنه الغرب فيه يسار وفيه يمين. اليساريين الغربيين أو بالأصح متطرفي اليسار الغربي هم الذين يدفعون بكل قوة في اتجاه تمييع الجنس. مش لتمييع الجنس، هم لو نبغى كمان نكون منصفين، والإنصاف هنا ترى يعني عملة صعبة جدا. هم يحاولون أن يقودون أو بالأصح يدعون الحرية بأقصى أقاصيها، الليبرالية بأقصى أقاصيها. وهذا فرض عليهم أنه طيب أنا حر في أوكي إذا أنا أبغى أصير ماني منافق في الحريات وأعطيك الحرية كيف. ثم دخل موضوع عملية الاحتقار وأنا والآخرين والأقلية المستضعفة والماركسية وكل المعسكر اليساري بكامله تحرك، فأخذ الموضوع نكهة الأيديولوجية وليس البيولوجيا. خرجت البيولوجيا من الشباك في الموضوع هذا ودخلت الأيديولوجية. خلاص أصبح الموضوع غير خاضع للنقاش العقلاني، بل يدخل في النقاش العقدي السياسي، العقدي الديني، العقدي المنهجي إلى آخره. خرجت البيولوجيا تماما ترى من أوسع أبواب النقاش هذا. فحتى في الغرب هناك مدارس تجرم ترى الميوعة الجنسية هذه. فلا أتفق معك لما قلت أنه الغرب على قلب رجل واحد متفقون على التمييع، والاختلاف الشديد بس أتفق معك على أنه الصوت الأعلى هم اللي عندهم الأداة الإعلامية، اللي عندهم الأداة السياسية، اللي عندهم الأداة الأكاديمية. السيطرة تبدأ من الجامعات. عندهم الأداة الأكاديمية اللي هم اليساريين. والتعاطف، يعني أنا أذكر أني حضرت محاضرة فلسفية في إحدى الجامعات البريطانية لأحد فلاسفة اليسار، أحد فلاسفة الماركسيين. على الرغم من أنك في قلب مدينة رأسمالية في دستورها يعني الكيان رأسمالي بحت، وقائم الاقتصاد على الرأسمالية، وقائم الاقتصاد على يعني الأدوات اللي هذا الشخص كان يعني بينادي ضدها. ورغم ذلك كان المسرح مليء جدا، وكانت منقولة على 3 قنوات، وكان يعني له حضور كبير جدا. قد يكون اسم الشخص يعني من الأسماء المشهورة في المجال هذا، لكن اللي أبغى أقول لك هو كيف أنه اليسار هو الذي يقود الجامعات، وكيف أنه قيادة الجامعات هي اللي تقود الاقتصاد، هي اللي تقود السياسة، هي اللي تقود الإعلام، هي اللي تقود يعني تغيير التبعات لبعض الأمور أو محاولة تغيير القيم الليبرالية مثلا. فأرجع أقول لك أنه أختلف معك أنه الكل متفق، وأتفق معك أنه الصوت الأعلى
هم الصوت اليساري المسيطر على المنابر الإعلامية، المنابر السياسية، ممتاز. المنابر الاقتصادية. فلو بناخذ هذه الفكرة ونقول إنه اليسار يعني مشى مع الحريات إلى أقصاها، إلى أنه مثلا في الميول الجنسية، المنطقي مع اليسار أنه يمشي في الحريات إلى أقصاها، فيقول إذا والله الأب والأم قرروا أنهم يغيرون الجين للطفل فهم أحرار. إذا الإنسان يبغى يغير في اللي يبغاه فهو حر، إذا بيمشون مع فكرتهم يطردون معها. فمنطقيا إنه هذا اللي بيحصل، يعني أو إذا أنا بمشي مع فكرتي أطرد معها. لما نغير جنس، أو لما أدعي أني أنا أنثى وأنا ذكر، أو أنا ذكر وأنا أنثى، أو لما أدعي بحرية من الحريات، هذه حرية شخصية. وبالتالي هنا أنه أنا ضرري أو نفعي على نفسي. يخرج الإطار الفلسفي للتأطير موضوع التأثير حق التقنية اللي أنا بغير، أو بالأصح الزعم اللي أنا بزعمه، يتغير تماما لما نتكلم عن من سيأتي مستقبلا. أعطيك مثل، قصة مشهورة في الأخلاقيات تدرس، أنه أب وأم يعانون من دفنس، عدم المقدرة على السماع، الصمم، كلاهما أصم. فراحوا للطبيب يبغوا يسووا تقنية الزراعة بانتخاب الطفل، أو بالأصح من سيكون طفلا من ناحية الانتخاب جيني للبويضة التي تحمل احتمالية أن يكون الطفل مصابا بالصمم. بمعنى أنه يبغوا يختاروا الطفل المصاب بطفلهم القادم يكون أصم، حتى يشاركهم النورم أو الحياة اللي يبغوها. السؤال الآن، إذا رجعنا للحريات، هل يحق لهم ذلك؟ هم أحرار. الإجابة لا، لأنه في شخص ثالث حيعاني من الموضوع هذا اللي هو الطفل. والطفل هذا يعني ليس فقط هو من سيعاني، بل سوف يحمل اللعنة، إذا سميناها لعنة، إذا جاز تسميتها كلعنة، إلى أجيال بعده. طيب، بس مثلا اليوم أني أنا أختار جنس الطفل متاح. نعم. وأخلاقي في حدود. وموجود يعني في كل مكان، يعني نعم. أي مستشفى. التقنية مش في كل مكان، بس إنه موجود ومتاح، وعندنا في بعض المستشفيات يسوونه. نعم. قصدي يعني لأنه صار عادي وأقدر أسويه، فأنت تقدر تقول إنك أنت تبغى تختار الطفل، فأنت فعلا اخترت من يكون على الوجود، اخترت تبغاه أنثى أو ذكر، أنت دخلت في هذا الاختيار. يعني بينما أن تقدر تقول لا حرام، الله اللي يختار لي. اليوم موجود لأنه صار تمام، سهل، رخيص نسبيا، وآمن إلى حد ما. يعني فيه بعض المشاكل بس يعني آمن، فالناس تعودت عليه وأصبح عادي. يعني ماذا يمنع أن عندما يكون التعديل الجيني أن الناس تبدأ تغير هذه الأشياء ويصبح طبيعي؟ يعني ما أقدر أستوعب أن تجريمك الأخلاقي لها لا أنك تتوقع أن لا أنت تشوف أنه مو أخلاقي عادي، بس أنك تتوقع أن الناس بتمشي مع منظومتك الأخلاقية. هنا أنا إشكال. خليني أوضح موضوع. أنا ما عندي مشكلة ترى في اختيار جنس الجنين. ليه؟ بضوابطه. وش ضوابط؟ أي نعم، بضوابطه. يعني مثلا في الصين عندهم البوليسي حقت الطفل الواحد أو الطفلين. حتى سمعت أنه أصبحوا 3 الآن، ماني متأكد، حسب قال لي يعني شخص غير موثوق في آخر زيارة لي في الصين، قال لي إنهم زادوا العدد، فما عندي توثيق للموضوع. anyway، نفترض إنه دولة من الدول عندها سياسة الطفل الواحد، أنت تجيب طفل واحد ويا ويلك تجيب طفل ثاني. أوكي، أبغى ولد ولا بنت؟ الولد حيساعدني في المان شورز، يشيل ويحط، وإذا مرض يسعفني، وإذا مش عارف إيش يسوي، مش عارف إيش، وقوي وعظيم وشنبات، وأقدر والله ولدي مش عارف إيش.
ولا بنوتة أمورة تنتبه علي، تشيلني لما أكون تعبان، هي اللي جالسة وهي اللي ما يعني ما من وراها إلا كل خير. حختار مين وليش؟ هنا الضوابط. هل إذا أنا أجبرت الناس على إنه ما يكون عندهم إلا طفل واحد، أدخل تاني مضطر، لأنه كل واحد عنده preferences، أو بلا صح المجتمع عنده preference، مش كل واحد، المجتمع عنده preference، تفضيلات معينة. يعني التفضيل إنه مثلا في المجتمع العربي أبغى ولد علشان يشيل الاسم وعلشان الميراث وعلشان وبالتالي إذا أنا عندي الخيار أبغى ولد، إيش حيصير في المجتمع كله لما الكل يصير أولاد؟ مصيبة. وبالتالي أنت مضطر، لأنك تدخلت بصورة غير طبيعية على شيء طبيعي، مضطر أنك تجبر أنه 50% ذكور و50% إناث. طيب 50% الذكور مين اللي حيحددهم؟ اللي عنده واسطة ولا اللي عنده فلوس؟ طبعا على فرض أنه المجتمع يبغى ذكور. نفس الشيء ممكن أقوله على الإناث. أوكي، مين اللي يحصل بأنه يكون عنده هالأمور الغنوجة اللي يقدر يعني يطلع معاها كل الأحاسيس العاطفية اللي ما يقدر يطلعها مع الأقشر ولد، واللي ممكن يعطيله في جبهته ذا ونايم إلى آخره؟ مين اللي راح يختار؟ أنا البريفرنس حقي، هل إذا أنا كنت غني، هل إذا أنا كنت مثلا من الأشخاص المخولين بالتجربة هذه إلى آخره. وبالتالي لازم أدخل في درجة ثالثة من درجة الحوكمة، إنه أتأكد أوكي، أول حاجة أجبرتك إنه ولد، ثاني حاجة أجبرك إنه لازم ترى 50% 50%، ثالث حاجة أتأكد إنه اختيار 50% 50% هذه كان عادل، وبعد كده تسوي حوكمة. شايف التعقيد في الموضوع اللي بيولوجي، الاثنين يتزوجوا في ليلة الدخلة، يكتب ما كتب الله بينهما، ثم يخرجون بعد 9 شهور للعالم بطفل جديد بدون أي نوع من أنواع التدخلات، أصبح مؤسسة من الأنظمة والأخلاقيات وافعل ولا تفعل، وانتبه هنا ولا تدخل هناك. أصبح فيه يعني تغول عظيم للتقنية في هذه العلاقة البسيطة 9 شهور. فهنا نرجع للتنظيم. أنا ما عندي مشكلة في الاختيار. إذا على سبيل المثال أسرة عندها سيكل سيل أنيميا، جاء فحص ما قبل الزواج قال ترى أنتم ما تصلحوا البعض، بس في قيم أعلى من القيم الطبية تخلينا أنه إحنا لازم نتزوج، سواء لأنه هذه بنت عمه وهو فرصتها الوحيدة وهي فرصة إلى آخره، أو لأنه آخر شخصين في الكرة الأرضية هذول الاثنين لازم يتزوجوا للحفاظ على الناس، أي نوع من أنواع الأسباب اللي ممكن تقول أنه هذول الاثنين لازم يتزوجوا، بغض النظر إيش السبب. نيجي لتقنية الوراثية لعملية انتخاب الطفل الأنسب، يعني سواء ذكر أو أنثى، بس الأنسب من ناحية بيولوجية أنه ما عنده مشكلة السيكل سيل أنيميا. أو مثلا أسرة عندها 7 أولاد ويبغوا بنت، أسرة عندها 7 بنات ويبغوا ولد. هذه الضوابط تخليني أقول أوكي، هم جايبين، فما في شيء يعني يخليني أدخل في المحظور حق إنه لا، هم يبغوا ولد علشان جنس الولد نفسه نوع من أنواع التعنصر ضد بس واقع اليوم إنه يمدي، ما في هذه الضوابط، إنه يمديك تسوي اللي تبغاه لا في ضوابط اللي اليوم في ضوابط زي ما قلت لك. يعني إذا تبغى تقول لك إيش تبغى تختار، في ضابط إنك تدفع الفلوس، ما هي متاحة بالصورة، ليس الأمر كما يعني من يدفع أكثر إلا في الخارج. عادة أنا ما أنا أعتقد في السعودية أن تكلفتها يمكن حدود 25,000 أو 20,000 ريال، وفي مستشفيات تسويها. بس حتى المستشفيات هذه ما تسويها يعني بدون سبب documented. توقع رغبة بس إني والله أنا ودي ذكر أو ودي أنثى، حسب الأنظمة اللي موجودة ما غير متاح. نعم. أوكي. لازم يكون في سبب. في بعض الأمراض يعني ذكورية، إنه والله مثلا إذا جاء ذكر راح يكون عنده حتما المرض الفلاني. لا أنا أعرف عائلة إنه إذا جاهم ذكر يجي فيه مرض، ناس ولا شو المرض، بس إذا جاء أنثى ما تجي سليمة.
وبالتالي ممكن يجي يقول لك والله أنا فخلاص إذا ما أبغى ولد عشان ما أبغى المرض هذا. أوكي. عودة على التعديل الجيني، إنه في أمريكا غير مجرم، فيمدي أي شركة تروح تسويه. كيف؟ كلام كبير والله؟ مرة. أي لا أي تلاعب في ما هو ما قبل التلقيح يعتبر غير مرحب به عالميا. غير مرحب فيه ولا مجرم؟ مجرم نعم. جريمة. بس طبعا عشان كذا أنا حريص في المصطلح مجرم أخلاقيا. إيه لا إذا أخلاقيا مشكلة، بس ما راح أقدر أسجنك. أوكي. بس أقدر أسوي شركتي. أي بس ما راح تقدر يعني تسوق. راح يكون إذا دخلت في موضوع التسويق راح تدخل في موضوع التجريم القانوني. إذا دخلت في موضوع جني الأموال من وراء الفكرة اللي فيها يعني عدم مقبولية من اللجان الأخلاقية تدخل في التجريم. من أي ناحية؟ يعني على سبيل المثال يعني لو أنا سويت اليوم مختبر تعديل جيني في أمريكا، تتوقع بيصير ممنوع؟ أتوقع لا، وفقا للي أعرفه عن قانون. هل تعديل جيني بحثي ولا تعديل جيني نهائي للكاستمر؟ تجاري. ما يستطيع شخص في الكرة الأرضية الآن يفعلها. والله؟ ما يستطيع. ليش؟ إيش القانون يمنعك؟ علشان تصل إلى تقديم شيء على المستوى الكاستمر، على مستوى البشر، يجب أنك تثبت مليون إثبات. إحنا ترى في البدايات وعندنا مشكلة في البدايات. فعلشان تقول، أعطيك مثل قريب، علاج بالخلايا المنشأ، الخلايا الجذعية. الآن في بعض المراكز في العالم بتدعي أنها تعالج بالخلايا المنشأ، وبشوف دعاياتها يعني أن العلاج بالخلايا الجذعية. في بعض الكريمات الآن يقول لك الكريمات هذه فيها خلايا جذعية تسوي مش عارف إيش. في بعض الادعاءات أنه خذها الإبرة وخلاص تعالج السكر إلى آخره. وفي اللي السوفت دعاء أنه بجدد شبابك، تعال بس خذ لك منتج أبو 5-6 أيام وفيها كم اكتيفيتي من ضمنها السيرة هذه. وفي ناس يعني يقول لك والله كانت من أفضل ما يكون. هذول الأشخاص اللي فتحوا الباب على مصراعيه للكاستمر بصورة نهائية بيستخدموا أدوات غير أخلاقية في التسويق، غير علمية. نحن لا نعرف ما الذي أنت بتتكلم عن الجين أعقد عشرات المرات من خلايا المنشأ، لأن خلايا المنشأ خلاص الخلية موجودة عندك. أوكي؟ نحن ما نقدر إذا أعطيت شخص خلايا جذعية، لا أعرف الحين الخلية الجذعية خلية بلا هوية، ولها القدرة على أنها تتمايز إلى خلية عظم، خلية عين، خلية عصب، خلية شعر، خلية whatever. أوكي؟ خلية غير متمايزة. ما هو الشيء اللي يسبب تريجرينج للخلية هذه أنها تصير خلية عصب أو خلية عظم أو خلية؟ ما هو كلها واضحة، ما هي كلها معروفة. قد يأتي واحد مثلا يقول أنا حاعطيك إبرة خلايا جذعية وراح تعالج لك خلايا الأنجرهانز اللي في البنكرياس، وبالتالي الأنسولين أصبح من التاريخ. طيب إذا وصلت الخلايا هذه البنكرياس وتمايزت إلى خلايا عظم أو إلى خلايا سرطان، مصيبة. وبالتالي أنا أقول هذول اللي فاتحين مراكز بيبيعوا الوهم، غير يعني مؤسسين علميا. لكن لما نجي هذا أمام الناس، لكن لما نجي للتقنية اللي بيستخدموها قد لا تكون علاج يعني بالخلايا الجذعية بتعريفها العلاج. قد يكون مثلا يستخدم شيء مخفف، شيء مثلا ما له علاقة يكذب على الناس بصورة بأخرى. لأنه متى ما استخدم تقنية غير مأمونة الاستخدام على الجنس البشري دخل في التجريم مباشرة. ما بالك إنه واحد يجي يفتح مختبر يقول تعالوا أنا حسوي لكم تعديلات جينية. عجيب والله. طيب الله يعطيك العافية والله. شكرا لكم، شكرا لعمر الشنقيطي في إعداد الحلقة، خلف الكاميرات وهاب موسى، وفي التسجيل الصوتي عبد العزيز المزي، والهندسة الصوتية محمد الحسن، والتحرير محمد نور شمت، وفي التلوين عبد المجيد العطاس، وفي إدارة محتوى التواصل الاجتماعي نورا السبيعي، ومنتج البرنامج أيمن الحمادي، وفي إدارة التحرير
أسيل با عبد الله. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم. هل غطينا كل النقاط اللي في بالك؟ أنا توقعت البداية حتكون عن علم الأخلاقيات نفسها، لأنه الآن فيه حتى على مستوى يعني صناع القرار فيه جدل، هل نحتاج علم أخلاقيات؟ هل نحتاج واحد زي عبد الله عدلان يقول أنا أفعل أو لا تفعل؟ يعني نحتاج 100%. يعني أتذكر خصوصا الحين في زي السيارات برضه، يعني إذا طلعنا الجينات زي السيارات ذاتية القيادة، دوبي عرفت أن ظهر إيلون ماسك قرر هو أنه سيارة الحين لما تسوق فهي تسوق لوحدها. الحين اللي هي سالفة القطار، قرار الأخلاقي. نعم. الحين عندك ناس، عندك قطار، عندك هذا. قرار إيلون ماسك أنك أنت اللي تموت اللي في السيارة. أوكي. أخلاقي يعني. طيب مين اللي يموت؟ ما أبغى يعني اقتل على الطريق ليش أنا أموت؟ يعني المشكلة في بالعكس أحس إن الآن في عز الحاجة لعلم الأخلاقيات. يعني مشكلة الأخلاقيات بصورة عامة هي مشكلة اصطلاحية بحتة. ماذا نعني عندما نقول أخلاقيات؟ وهذا النقاش ترى يعني جرى مع بعض يعني صناع القرار على مستوى advisors لصناع قرار أكبر. يعني يقول لك إنه أنا ما أحتاج أحد يقول لي الصح والغلط، أنا مؤسس أخلاقيا، أنا أعرف الصح والغلط، أنا عندي القانون، عندي الشريعة، عندي. ليش محتاج واحد متخصص في المورال فيلوسوفي أو متخصص في البايوإثكس عشان يقول لي هذا صح وهذا غلط؟ فأنا وجهة نظري إنه عندنا مشكلة في تحرير المصطلح نفسه. كلمة أخلاق أضرت وش المصطلح الأفضل؟ في كثير بيحاولوا يجاوبوا السؤال هذا. في بعضهم سماها إتيقة مثلا، عملية نحت عربي أو تعريب لإثكس، بس إنه اللغة العربية يعني ممكن تكون أعمق من مجرد إنه نحت لها كلمة. لكن الفكرة هي إنه استخدام كلمة أخلاق يستدعي الخجل من إطلاق الأحكام. يعني إذا قلت إنه ترى هذا غير أخلاقي، كأني بقول يعني إنه لا تسوي كذا لأسباب أخلاقية، كأني بقول إنه أنت ما عندك أخلاق. كنا بنفكر في مشروع طرح، وطبعا ما مشي، إنه يكون فيه على طريقة مثلا سيرتيفيكيت أو ختم جودة إن صح التمثيل للمستشفى أو لمقدم الخدمة الصحية، أنه متماشي مع أفضل كودز أخلاقي. بس إيش حتقول لو هذا أخذ وهذا ما أخذ؟ هذا أخلاقي وهذا غير أخلاقي، فغير عادل، المصطلح غير عادل. فهذا استدعى كثير من المشاكل في تحرير ماهية الأخلاقيات وكيف ممكن الأخلاقيات تدعم القرار الطبي. الأخلاقيات بكل بساطة نفرق أول شيء بينها وبين الشرع. الشرع هو ما نفعله تعبدا لله سبحانه وتعالى، ويدخل في كل شيء من يوم ما تصحى إلى يوم ما تنام، في كل شيء يدخل. لكن مساحة الحلال كبيرة جدا. يعني أنا علشان أقول والله استخدام الكأس هذا حلال ما لم تضع فيه خمرا، أوكي، يصبح الكأس بما فيه محرما. أوكي، هذه الاستثناء هذا هو شيء بسيط، هو الحلال والحرام. لكن استخدام الكأس مساحة كبيرة جدا فيها يعني مساحة الحلال، يعني هل يعتبر من ديانة أني ما أحط في الكأس هذا عصير وإحنا متعارفين أنه هذا كأس ماء؟ ما حد يستطيع يقول. لكن حسب التعارف هذا كأس ماء، فلو جبت لك في عصير راح تقول أوكي شكرا، بس ما هكذا تورد الليفل. أو لو حطيت القهوة في كاس شاهي أو الشاي راح تكون مستهجن جدا، ما هو حرام. فعلم الأخلاقيات هو العلم اللي يدرس المساحة يعني ما يجب وما لا يجب بعد ما يعني ننتهي من موضوع الحلية والحرمية. نأتي للفرق بينها وبين القانون. القانون هو
بيستفيد من علم الأخلاقيات في تجريم ما يجب أن يجرم. على سبيل المثال الموافقة المستنيرة، لما تروح المستشفى ويقول لك ترى حنسوي فيك كذا وكذا وكذا وكذا، أنت موافق يلا وقع. إذا دخلت وأخذت إجراء، لنقل إجراء بعض إجراء فيه يعني عملية أو فيه تعدي على السلامة الجسدية بصورة عامة بدون ما يقال، هذه ما تعتبر، أقدر طبعا أدخلها شرعا إنها محرمة من باب الغرر وكذا، لكن إذا ما استحضرت نية الغرر ما تعتبر حرام. إنه هذا البراكتس الطبيعي، أنت وثقت فيني في علمي، أنا أشوف إن والله لو جاء ولدي وعنده المشكلة هذه راح أسوي له الإجراء هذا، يعني بالتالي طلع من موضوع الشرع لكن دخل في موضوع الأخلاقيات. لا، يجب أنك تعطي الشخص هذا الموافقة المستنيرة أو الموافقة الدافعة للجهالة بالصورة اللي إحنا حنتفق عليها. خالفت الآن، الأخلاقي حيقول أنت خالفت، يأتي القانوني يجرم المخالفة هذه حسب تبعاتها. فهذه الفروقات اللي بنعاني فيها نحن كمتخصصين في علم الأخلاقيات، جزء منها بسبب المصطلح، وجزء منها بسبب عدم الوعي الكامل بماهية العلم. هو عبارة عن أدوات بسيطة تساعدني على تحرير الموقف وإعطاء رأي قيمي في ما يراد أن يكون. ومن ضمن القيم التي نحاول حمايتها حماية المجتمع من التغول الطبي. وحماية المجتمع الطبي من التغول المجتمعي أيضا، يجيك واحد يعني يدخل على الطبيب في بيته ويتوقع أنه الطبيب راح يقدم له جميع الخدمات الطبية، من استشارات، من خدمات، من ما احنا لا نقول بذلك. كما أنه ما نبغى الطبيب يدخل بيتي ويقول لك أنت تتزوج وأنت لا تتزوج، وأنت راح تدفع أكثر لأنه أنت عندك سكري، وأنت راح تدفع أقل لأنه أنت أكثر صحة، وهذه الضريبة راح تعلن عقابا لأنه أنت بتشرب مشروبات غازية بصورة محددة. من هذا؟ ضيف. تعرفه؟ لا. يعني حبيت الجرأة. لما كنت تقول دكتور طيب تبغى تحمي المجتمع من تدخل الآلة الطبية، أو الآلة الطبية بتدخل المجتمع. طيب أنتم قاعدين تتدخلون الآن في الثنتين، من يحمي المجتمع منكم، ولا المفترض ما حد يحمي المجتمع؟ كلام جميل. نحن لا نمتلك استثمار في التغيير. بمعنى الطبيب عنده استثمار في التغيير، يعني الطبيب يبغى يغير، أوكي، والمجتمع عنده القابلية أنه يغير، ويبغى أيضا الطبيب يتغير له، وبالتالي هذا عنده استثمار في هذا أنه يتغير، وهذا عنده استثمار في هذا أنه يتغير. بس نحن بنقول لهذا أنت يعني زي الحكم في مباريات الملاكمة، هذا يوجه لك من هذا وهذا يوجه لك من هذا. الحكم ما هو لابس جلوفزات، ما هو مستثمر في الموضوع العضلي في الموضوع، فقد يتأكد أنه العملية عادلة ويوقف هذه المباراة متى ما أصبحت خارجة عن المألوف وأصبحت أكثر خطورة مما ينبغي. فنحن الحكم اللي في الوسط هذا. لما كان عندكم مشروع أنكم تعطون بعض المستشفيات ختم أخلاقي، شلون تحددون أن هذا الأخلاقي أصلا؟ عبارة عن قراءة كيف تعطى بصورة عامة، حتى يعني خارج الإطار الأخلاقي، لأنه الكلمة ترى صعبة. لو نبغى نقول أنه هذا المستشفى متماشي مع الأنظمة، راح نشوف أنظمة المستشفى هذه، وحنشوف البراكتس حق المستشفى، لأن الأنظمة ممكن تكون مكتوبة بأفضل شيء، يعني ممكن تكون يعني محررة بصورة احترافية، لكن تطبيقها على الواقع غير صحيح. وبالتالي نبغى نشوف أمثلة في الواقع. يعني لو قال مثلا البوليسي قالت إنه ناخذ مثال بعيد شوية، إنه نحن عندنا اشتراكات مع المجلة الفلانية، المجلة العلمية الفلانية بصورة سنوية، نبغى نشوف كيف تم اختيار المجلة، كيف يتم الدفع، إثباتات أنه تم الاشتراك في المجلة، وإثباتات أنه تم الاستفادة من المجلة هذه. يعني عملية التأكد من واقعية البوليسيز هذه في الأرض. متى ما تأكدنا أنه عندهم بوليسي وعندهم أمثلة على تطبيق البوليسي هذه، نقدر نقول أنهم متماثلين لما يجب أن يكون. بس دخلنا في مطب أخلاقي، أنه كلمة أخلاقي في حد ذاتها تؤدي
إلى أنه الآخرين غير أخلاقيين. بس ممكن لو كانت فعلا اللائحة أو الفكرة هذه فعلا أخلاقية فعادي إن هذاك يصير مو هذاك unethical غير أخلاقي. مو unethical مقبولة، غير أخلاقي أبدا، غير عادلة. بس هو غير أخلاقي لأنه ما يتماشى مع الأخلاق. إذا الأخلاق يعني مفترض حتى تخليكم أنتم إنه لازم أكتب أشياء فعلا منطقية أنها تجعل إما أنك يعني عندك خلق أو أنك أخلاقي أو أنك غير لا أخلاقي. طيب أوكي، علشان تقول إنه فلان غير أخلاقي وتصمه، ما أدري إيش معنى أخلاق اصطلاحا ethical يعني. non ethical. كلمة ethical or non ethical ما فيها وصم، هي عبارة عن practice، إجراء، إنه أنا اتخذت قرار بناء على كذا، ولا القرار هذا كان غير unethical. أعطني فكرة وتشوف. أوكي. أعطني يعني unethical behavior. طيب نأخذ مرة شيء بسيط اللي هو informed consent، اللي هو الموافقة المستنيرة. أوكي. في تقديري إنه المريض هذا أعالجه مثلا العلاج هذا، وكان في تقديري إنه يعني هو يثق فيني، وأنا قدمت له الوسع، بذلت الوسع فعليا في إني ما أخذله، وبالتالي الانفورم كونسنت تحصيل حاصل. هذا قرار unethical. أوكي. بس لما أجي أبغى أقول غير أخلاقي، أنا قاعد أوصم هنا. unethical ما فيها وصم، بس غير أخلاقي فيها وصم. المشكلة أني أصم شخص بما يعني يستحق الوصم. أنا بأخذ قرارات أخلاقية كثير، بأخذ يعني قرارات متعلقة باستيعاب الناس للفعل هذا، من مجرد خلاف تقني، خلاف تكنيكي، إلى خلاف في القيمة الأساس، في كور، في لب الشخص، إنه ترى هذا شخص قذر، كأني أقول أنت قذر أيها الذي لم تفعل كذا وكذا، أنت غير أخلاقي البعيد. غير لما نقول unethical، ما هو قذر، ترى unethical قد يكون أخذ قرار بناء على معطيات محددة. ليه ما عندهم ذي الوصمة؟ أحس إنها موجودة، لأنه المصطلح نفسه، إحنا ترى أسرى للمصطلحات اللي بنستخدمها. المصطلح نفسه واصم. يعني لما تقول هذا شريف وهذا غير شريف، المصطلح نفسه واصم. المصطلح يدخل في يتخذ موقف على طول المصطلح، يصير فيه استقطاب، خصوصا إذا المصطلح له قيمة وبعد. نعم، يعني خاصة إذا شيء له علاقة وإرث. نعم، بالتحديد الأشياء اللي تؤدي إلى الشيم، أو اللي هو ترجمة الشيم اللي هو عيب، العار، شيء اللي يدخل في العار. يعني لو قلت لواحد أنت غير أخلاقي، كأنك بتزفه زفا إلى حفلة أن أنت عار على المجتمع، على التخصص حقك. بينما يعني لو سحبت منها عملية الشيم هذه وعملية العار، الوصم، قد تكون أقل. ممكن يكون ما لها قيمة وقتها. كيف ما لها قيمة؟ إذا ما لها وصمة ووقع على الإنسان، إيش الفائدة منها أصلا؟ لأن كذا إذا نبغى نقول مثلا يفرض باخذها على دولة، لما تقول دولة أخلاقية، دولة غير أخلاقية، تخلي اللي لا أخلاقية أو غير أخلاقية موصومة، إنه موصوف، ما تصير راح تعدل الجينات مثلا. زي خليت إنه عادي، يعني ترى يمديك تسوي يمديك ما تسوي، فمعناته ما عاد في أخلاق يعني. فهمت علي؟ صار يعني هو عادي، يعني كأنك وقعت ورقة ولا ما وقعت ورقة، أنا سويت فعلا أفضل شيء نقدر أسويه، بس عادي يعني ما لا مو عادي. أحس إن الثقة هذا له قيمة. أنت تحب تلعب في الأطراف البعيدة أنت وفي منطقة في الوسط. لا بس إنك إذا رحت أنت للطرف الأخير تقدر تقيس الفكرة هو أنه لا مو عادي، أنت أخطأت، أوكي، بعدم اتباع ما تعارف عليه الناس أنه هذا هو كويس، أنت أخطأت، بس مش سويت حاجة مخجلة، يعني لا يستدعي ذلك الخزي. أوكي، على سبيل المثال قطعت إشارة، أخطأت،
وعرضت حياة الناس الغلط واستاهل الضرب ليل نهار وأدفع 3000 زي براد أبو قرشين. لكن إنك تيجي تقول لي لقد فعلت فعلا مخزيا خارم للمروءة وما راح يزوجوك بكرة لا أنت ولا سلسال أهلك للجيل العاشر عشان قطعت إشارة، أقول لك لا. اوكي بس خلينا نفكر في شيء. لأن قاعد أدور أتوقع أظن إنه ما في مصطلح تقدر تطلع فيه عند العرب. صح هذه. أعتقد لأنهم لا بس إن الإشارة عادي مرة ملصقة فيهم الأخلاق. بس إذا أنت حرامي أنت لا أخلاقي صح؟ طبعا إيه يعني فعادي. عشان كذا نقول إنك أنت لا أخلاقي لأنك حرامي، بس مو لأنك قطعت إشارة رغم أنهم كلهم جريمتين مثلا. عشان كذا نبغى أعطي هذا البعد الآخر. نعم. إنك لا تسويه، ولذا الأخلاق لها قيمة هنا. في جريمة واصمة وجريمة لا تعتبر واصمة. قطع الإشارة جريمة على طبعا ما تعتبر جريمة، لازم نبغى نكون دقيقين قانونيا، هي عبارة عن مخالفة. أوكي، فأنت خالفت الآن بارتكابك يعني قطع الإشارة، لكن هل ارتكبت جريمة واصمة أو بالأصح فعل واصم؟ هل يستطيع الناس يقولوا إنه والله عبد الله خرج من المروءة، لا نقبل له قولا ولا عدلا، ولا تقبل شهادته، ولا يزوج، ولا يستضاف في المجالس، ولا نجيبه في فنجان علشان قطع إشارة؟ لا بس أنا أحسها حلوة إن هذه المكان الأخلاقي ممكن يكون حتى للأشياء اللي قانونيا ما هي مجرمة حتى ولا فيها مخالفة ولا فيها أي شيء، لكن لأنك أنت تبغى تضبط المجتمع، تبغى تضبط مثلا في نطاق العمل ولا في نطاق مثلا في الطب ولا في الهندسة ولا في أي مكان، إنك تبغى تضبطه. هو أنا ما يقول لك إنه ما يعني مجرم، لأنك أنت هذا القانون بيتخذ يعني فما يحتاج إني أصلا أتكلم معك فيه. سووها وشوف إيش يصير لك. بس أنا أبغى أضبطها، إني أبغى أخلي المجتمع يشوفك عار على المهنة. أبغى أشوف لأني ما أبغى تسويها ولا ما لها قيمة تصير. اضبطها قانونيا. لا بس إنها هي في شعره إنه ما هو بغلط. يعني مثلا نفرض واحد كذاب، يعني ما عندك تكفطها، يعني ما بس يعني أنت حيوان يعني. أنت يعني إنك تكذب، بس يعني لما تكذب ما أقدر أسجنك كذاب إلا إذا كذبت في شهادة يعني في شيء معين، بس إنك بطبعك أوكي كيفك يعني. طيب بس افترض إني أطلعك برا المجتمع، يعني أنت كذا أنت إنسان مو هذا الكلام يمارس الفوقية الأخلاقية وإطلاق الأحكام، قبول الأشخاص وطردهم من المجتمع بناء على رؤيتك لما هو صح وما هو خطأ. لا بس يعني قدرت اشتغل يعني حتى شرعا يعني الكذب ما يجوز. إيه بس ما في سلطوية تقول الكذاب اطردوه من المسجد. ما أقول بس وما زال الرجل يكذب كذا حتى يكتب كذاب، يعني حسن فيها وصمة ترى الكذب يعني عند الله. شوف لازم تفرق ما بين الأداة البشرية والأداة الإلهية. الأخلاقيات الإسلامية بتعتمد على ضبط العلاقة ما بين الإنسان وربه. الأخلاقيات الغربية والأدوات دراسة الأخلاقيات الغربية بتعتمد على ضبط العلاقة ما بين الإنسان والإنسان، وهذا ينبني على أشياء كثير. لا ما أقدر أدخل في نيتك، ما أقدر أدخل في أشياء كثير، وبالتالي لي الظاهر، ويجب حتى لما أخذ بالظاهر أقول للناس أنا ترى عرفت الظاهر هذا بناء على كذا وكذا وكذا. ففي أدوات محددة تسمح لي أني أدخل في عملية الفوقية هذه، أو أنه أنا حكمت على فلان أنه كاذب ترى بناء على أنه صار كذا وكذا وكذا، وهذا الموقف كانت كذبة شينة. ليش؟ لأنه نفسي أنا لما زوجتي تسألني إيش رأيك فيني أقول هو أحسن مخلوق خلقه الله على وجه الكرة الأرضية. كذبة، وكذبة صلعاء أحيانا لكنها محمودة. فمن الذي يعطي هذه الفوقية في قبول الكذبة ورفضها؟ كأنك بتقول أنا السلطوي اللي حيقبل هذا ويرفض هذا. المجتمع ممكن يعني ترى. من المجتمع كلمة كبيرة. مين؟ لا صدق يعني اللي هو
العامة يعني إنه في هذا، يعني زي لما الحين تسوي، أحس إن المجتمع عندنا مثلا في أشياء يرضاها في أشياء ما يرضاها، صح؟ بس مين اللي يرضى ومين؟ أنا وأنت ترى المجتمع. تمام، بس إحنا كلنا المجتمع. لا أحس إن نتفق. لا شلون نصبح الصباح نتفق على متفقين؟ نورم. أحس إن في نورم عند المجتمعات. كيف يجي النورم هذا؟ بس في نورم ولا ما في؟ أنت تتفق إن في نورم؟ في نورم، بس مين اللي يقول هذا نورم وهذا مو نورم؟ كلنا. وجهة النظر اللي أنا بحاول أرد عليها إنه أستاذنا الحبيب بيقول إنه أنا اللي راح أقول إيه نعم هذا صح وهذا غلط. ووجهة النظر اللي بحاول أسوق لها إنه من المستحيل أنا أضبط العلاقة بيني وبين الناس. أنا لازم يعني أخذ أبجديات محددة هي اللي تحدد كيف أنا أضبط العلاقة هذه، ولازم العلاقة هذه تكون منضبطة يعني ناموس محدد الكل يعرفه. لكن ما أتوقع أنه نصبح بكرة كمجتمع كلنا كارهين مثلا شرب القهوة مثلا. كمجتمع قررنا ما تجي، ما يجتمعوا، لازم في كامبين عشان قهوة ترى فيها مشاكل ومنبهات وترى في لها مش عارف تأثير على مش عارف، ويبدأ الكامبين هذا عشان تغير الفكر الاجتماعي يبغى لك 10 سنوات تعمل عليه، وأحيانا حتى تفشل في تغيير الفكر. يعني في النهاية على سبيل القات مثلا كان طبيعي القات، ثم أصبح فيه خاصة في بعض الدول اللي تعتبره عادي أو الدول المجاورة للدول اللي تعتبره عادي في المناطق الحدودية، أصبح فيه زخم لتغيير العادة الشعبية لاستخدام القات بسبب أنه يعتبر من المواد المشرعنة أو المواد المنضبطة اللي يجب أن تدخل في نوع من الضبط. بعد عشرات السنوات من محاولة تسويق فكرة أنه لا تأخذوا قات، أصبح القات يتم تداوله بصورة سرية، مثل إذا حاولت يعني تجرم النيكوتين، إذا حاولت تجرم الدخان، إذا حاولت تجرم الشيشة، إذا حاولت تجرم القهوة، إذا حاولت تجرم الشاي. في أشياء حتى لو حاولت تغير النورم راح يتم يعني تداولها بصورة سرية. وش يترتب على النسك البر؟ الممارسة النسك البر. يعني هنا عندنا كان بوصمك ويمكن استفيد. نعم. بس هناك وش يصير؟ هناك يصير تأثير على نفس الشخص من ناحية أنه على حسب طبعا الخرق أو المخالفة اللي سواها. إذا كانت مخالفة بسيطة يعطى مثلا أمور تأديبية بسيطة. أنت أوكي أنت محتاج أنك تدرس مثلا في diversity في أحد الزملاء. هذه قد تكون شاهد. أحد الزملاء كان من أصل عربي وفي عيادة بريطانية. طبعا إحنا العرب عاطفيين بطبعنا، إذا جاء طفل تلاعب الطفل، أحيانا تلمس الطفل، تقبل الطفل، نوع من أنواع التودد، يعني ما عندنا مشكلة في ذلك. بالنسبة لهم يعتبروه خرق أخلاقي عظيم في التعاقد، العلاقة التعاقدية بينك وبين المريض. إذا تعديت حتى ما تسأل الطفل بصورة مباشرة، تستأذن من أبوه. فالطبيب هذا، وهذه واقعة فعليا، يعني جات البنت أمورة كده دغلوبة، أمورة جاية تتسند على أمها، وجات قربت تلعب جنب الطبيب وهو بيسولف يعني بيتكلم مع الأم على هذا، وجات مسكت يده وبيلعب معاها، رفع يده وباسه وكمل. طلعت من هناك رفعت عليه قضية تحرش، اختلاف ثقافات. فهذا يعني ما يعتبر أنه قصد التحرش، وبالتالي هو فعل غير أخلاقي، unethical. ما سوى شيء غير أخلاقي ترى بتعريف الموضوع الأخلاقي الواصم. لم يقم بما يدعو للوصم، لكنه خالف ما هو متعارف عليه ألا يخالف، unethical practice. وبالتالي هذا شيء بسيط راح يعطى تأديب يتناسب مع هذا لكن لو قصد مثلا أنه يتودد للطفل بصورة غير مناسبة، هنا يدخل في موضوع الغير أخلاقي بتعريفه الواصم. okay. فهي gradients of إيش سوى وإيش العقوبة المناسبة اللي تسقط على الفعل. صار فعل قانوني حاكم في منطقة القانون، وممكن حتى أخلاقي، إنه ما هو أخلاقي عندنا هو غير أخلاقي عندنا. فيمكن أنت غير أخلاقي إنك تبوس طفلة،
في مثلا في بريطانيا، بس إن عندنا أخلاق. هو unethical، بس عشان أقول أخلاقي. لأن هناك ترى مو على المهنة، يعني أنا غلط إنك تسويه على أي حال. صح؟ صحيح، بس ما يعتبر تحرش إلا بضبط النية. وبالتالي هم لا يقولون أن كل عملية تودد تحرش، لكن نحن سوف نرفض جميع التوددات عشان نعم. ما نبغى نفرق، ما نبغى ندخل في النوايا. فهذا دخلك في موضوع أنك لا تستطيع أن تصم، يعني ما يتم نشرها في الجرائد انه ترى فلان عندهم طبعا الشفافيه انه البيدوفايل او الشخص المتحرش بالاطفال يتم النشر انه ترى في المنطقه الفلانيه في متحرش، فما يتم نشرها اذا واحد مثلا ثبت انه ما عنده نيه تحرش واضحه، وان كان فعله يقع ضمن الافعال اللي ما غير محببه بالنسبه او تعتبر تعدي على ما قالوا بأنه هذا ما يجب أن تفعله قبل أن تتواصل مع الطفل. ممتاز. في سؤال هناك. أهلا وسهلا. راح السؤال؟ يعني على سالفة شو اسمه ساهر. نعم. يعني هو فيه قانون إنك لو تقطع وإنه ساهر كذا، لكن كل الناس يحسونه عادي. فلما يعني اللي كان يقول محمد الجابر إنه لازم نخلي قطع ساحر أو مخالفة ساحر حاجة عيب وكخة وغير أخلاقية عشان الناس تبدأ تحس بالقيمة الفلوس لها. عشان نزيد السلامة. عشان نرفع السلامة، إنه ليس بالضرورة أنك تأخذها بالقانون أو بالفلوس، إنه بيقول خلاص تمام ما في مشكلة، أنت تشوف إن السرعة 300 ريال أدفع 300 ريال، فأنا بخالف لأني أقدر أدفع مثلا، بس مو لأنه عيب. وإنه ظهر في تجارب على اللي يتأخرون، ولي الأمر مثلا لما يأخذ طفلة من المدرسة يتأخر عليه، اللي يتأخر قالوا بنعطيك ظهر 500 ريال غرامة إذا تأخرت إنك تأخذ طفلك. فصاروا الناس يزيدون، فزاد عدد الأولياء الأمور اللي يتأخرون على أطفالهم بفلوسي. خلاص بفلوسي يعني. ما أشوف إنه عيب إني خليت ولدي تحت الشمس، لا خلاص يعني هي المخالفة كذا يلا ادفع. فلأن الفلوس مو بمعيار، وإنما إنك لما تعطيها وصمة العار إنك أب عاق لطفلك يعني. بس هذه الفكرة مو لازم نشهر إني أباجي قبل يدق الجرس حتى. أوكي، تبغى يرد عليك ولا مقتنع؟ أعتذر طبعا أنا بعطيك لا محشومة، لا بس إنه المدير قال كذا خلق نورم، وبالتالي ما في أحد موصوم هنا. طيب، بعض حسنين نية، سواء طبيب، سواء في المرور، سواء حتى الطبيب ترى خش في موضوع الحوادث والمرور، بس بعض يعني الأشخاص اللي عندهم نوايا حسنة يعتقدون أنه إذا تلاعب في ثوابت المجتمع فهو يخدم المجتمع، بمعنى عملية أنه يصبح اللي قطع الإشارة اللي يصيده ساهر يعني موصوم. ما معنى أن تصم شخص؟ أوكي هو سوى خطأ، أوكي، بس من أنت علشان تصم شخص؟ وهل أنت يعني معصوم من هذه الوصمة؟ إذا قلت أنه كل من قطع إشارة سوف أصمه وصمة أخلاقية مؤلمة بحيث أني أردعه، أنت كذا بتتدخل، بتلعب دور إلهي ليس لك وما ينبغي لك أن يكون وما كان لك أن يكون ذلك في يوم من الأيام. بكل بساطة لأنه الخطأ خطأ والصح صح. الفضيحة فضيحة واللي ما هو فضيحة ما هو فضيحة. أنا لما قطعت الإشارة ما سويت فضيحة، فلا رجاء أنت جبت مصيبة. لا بس إنك أنت قد تعرض حياة الناس. نعم. أنت قد تقتل العوائل. نعم طيب. صحيح، هذه أكبر فضيحة. لا بالعكس، هذا خطأ، جريمة يجب أن يتعامل معها القانون فيها حسب أبجدياتها. لكن
لا يصمني بأني لا إنك غير كفو. لا يعني وش اللي يجي بقول لك الحين، لأن أحسها يمكن تغير رأيك. يعني هو في مقطع ما أدري أنت ما هي قبالة تدوير، في مقطع إنه في الستينيات أو السبعينات الأمريكية في أمريكا إنك تقدر تشوف المقطع جزء من المسلسل، بس إنه ناس كانوا طالعين في نزهة، حبيت نزهة، طالعين نزهة وجالسين كذا يعني في حديقة، بعد ما خلصوا تنفضوا الفرشة وأخذها ومشي، والأرض يعني حط يعني قاذورات موجودة يعني. وكان عادي. اليوم أنت تستهجن، ما تقدر تتخيل إنه كانوا أمريكان كذا. وكيف تغير؟ هو تغير بأن أصبح عيب. يعني أنت يعني شوف هذا قذر، هذا حيوان يرمي ويمشي. فامتنعوا، ما صارت بالمخالفة، لأنه لو بالمخالفة ما في مشكلة، عطني 100 ريال روح يلا نظف أنت وراي. فهمت الفكرة؟ فهمت عليك. يعني ما هي إلهية، يعني هي بالعكس أحس أنها تربي المجتمع. طيب كاونتر أرجمنت. أوكي. ما رأيك في النهب؟ غلط. مو بس غلط، واصم. أوكي. الشخص اللي يمتهن النهب هذا شخص لا يقبل منه صرفا ولا عدلا ولا يجي فنجان حتى أبدا. الشخص اللي ينهب هذا غير مقبول. أوكي. الشواهد دائما بستخدمها حتى في المحاضرات. في عام 2011-12 التاريخ يخونني قليلا، صار فيه في لندن بالتحديد اللي هو البلاك فرايدي، حيث أنه قريبين حنا من البلاك فرايدي. بلاك فرايدي موسم تخفيضات عظمى. التلفزيون أبو 200 باوند يصير ب10 باوند. شيء غير طبيعي في هذه الفترة كانت. اللي صار أن الناس من الساعة 12 ينتظرون أمام المحلات الكبرى هذه الميجا ستورز عشان يكون يعني يحصل على الأجهزة قبل أن تنفذ. التلفزيون اللي يبغى، الجوال اللي يبغى، whatever. فجأت الساعة 12 تن بيج بن على الساعة 12. قبل أن تنفتح البوابات تزاحم الناس في الدخول، وأصبح في فوضى عارمة وتضارب شديد في عملية اختطاف الأجهزة. ثم تطور الموضوع إلى فانداليزم أو عملية التخريب. تطور الموضوع إلى أنه من المستحيل السيطرة على الجموع هذا، صار كل يأخذ ويطلع من المحل. خرج يعني جزء كبير من الناس عجبهم الفوضى هذه اللحظية، فصارت فوضى عارمة. أصبح يعني نوع من أنواع الثورة في شوارع لندن، استمرت يمكن 2 أو 3 أيام. حرائق، يعني اعتداءات. خرج الموضوع عن السيطرة خروج كامل. يعني هذا هو المجتمع اللي احنا بنقول انه هذا مجتمع مثالي وكويس وبينظف وراه ومش عارف ايش اللي حصل في بعد الساعة 12 في البلاك فرايدي. بكل بساطة انه دفع الجموع ومظنة الخروج من العقاب، سواء البيمنتس في الحديقة أو أني أسجن على هذا، لأنه حدوب في مليون فعل خطأ. وهو قد يكون سرقة التلفزيون أقلها خطأ ما بين السرقات والقتل والحرق والاغتصابات ومش عارف إيش. يجي واحد مع تلفزيون توكل على الله، يعني دفعوا غرامة وخلوه يمشي. فهذه just counter argument لموضوع أنه الآداب راسخة بالوصم عند الغربيين، عند البشر. أنت استخدمت المصطلح الغربي. إيه لا الغربي كمثال، بس إنك هنا لو جيت تسوي عيب، يعني حتى يمكن الآن ما والله أحيانا، بس يعني بس لما يصير عيب الناس تبدأ تقلل. يعني لما تشوف واحد يرمي ورقة يعني تحس كذا، تعطيه نظرة، أحس هذه النظرة عن 1000 ريال. صح. شوف، بس أنا لا أجادل، بس هذا لا أجادل في فعاليتها. هي فاعلة، لكن هل هي عادلة؟
يعني اتوقع اختلافنا انه انا اقول ايه وانت تقول لا. أنا أقول إنها ما هي عادلة، لأنه الشخص اللي يحدد بناء على أسباب اقتصادية، أوكي، أنا على سبيل المثال جالس في مكان وحصل إنه سبت الفضلات حقتي ومشيت، خطأ. أوكي، ما في أحد عاقل يقول إنه هذا تصرف سليم، لكن أنا بدفع ضرائب مثلا في جهة بتدفع ضرائب، وفي أشخاص بيجوا بعد ما أنا أطلع ومدفوع لهم ضرائب، مدفوع لهم رواتب من الضرائب اللي أنا قاعد أدفعها عشان ينظفوا. هذا في المجتمعات اللي مبنية الخدمات على الضرائب، ما بتكلم عن مجتمعنا. فقد يكون هذا سبب يخلي الناس يعني يتخذوا هذا الفعل. اللي أبغى أقوله هنا أنه الفعل في حد ذاته ما هو مجرد ذو قيمة أخلاقية. فأنت إذا تبغى تتدخل وتعطيه قيمة أخلاقية، أنت بتمارس دور ما هو دورك مهما كانت شناعة الفعل هذا. إذا تبغى تتدخل وتعطي قيمة أخلاقية لأسباب أخرى، أسباب اقتصادية، ما تتزوجوا أنتوا علشان ما تجيبوا لي طفل يكلفني مليون في السنة، هذا ترى سبب اقتصادي صح؟ بس يعني بحاول أعطي له قيمة أخلاقية علشان أنا أستفيد اقتصاديا، وفي الطريق أنت حتستفيد إنه ما حيكون عندك مشكلة وعندك أسرة صحية. لا مثلا قبل ما تتزوج لازم تثبت لأبو العروسة أنه أنت ما عليك ديون، تجيب كشف حساب حقك وتجيب سمة كمان. أي نعم، وسمة أنه أنت ما قد تلاعبت في أي نوع من أنواع الأقساط عندك. فيعني هذا نوع من أنواع التدخلات اللي لها يعني فائدة اقتصادية محددة، لكنها تصل إلى مرحلة الوصم لفعل لا يحمل القيمة الأخلاقية. فهذه المشكلة. من هو الذي لديه القدرة على أن يصم فعلا عاديا لسبب ما مهما كان السبب هذا؟ هنا أنت بتلعب في عدادات القيم وتخليها قيم مادية أكثر من أن القيم اللي نحن جميعا متعارفين عليها وورثناها أنه هذه هي القيم. بس يعني أحس إن النقاش فعلا يعني طويل، لأن اللي تعرفنا عليه هو ناس في الأخير قرروا أن هذه قيم وجالسة تتطور تتغير. نعم. خوارم المروءة كانت شيء وجالسة تتطور وتتغير يعني صحيح. فهو كذا هو شيء يخلق ترى في الجو العام، يعني ما هو عبد الله ولا أيمن ولا عبد الرحمن اللي يقررونه، هو واحد منهم يقرر، هو كلهم كذا فجأة يقولون ما أدري ما هذه الحركات ما ليتها كذا اللي ترى يعني كذا ظهر إنه كان بس هذه الفكرة مو فجأة مو بفجأة، بس يعني شوي لأنه مثلا يعني يمكن 2005 لو تطلع في الرياض لو تروح يمكن البقالة إذا ما انت لابس شماغ وعقال تصير كذا شيء، ليش طالع بدلة ولا ليش طالع مفرع ولا حاسر الرأس، يعني ليش؟ والحين صار عادي يعني كذا، هي كذا شوي أو اللي كان يأكل في الأماكن العامة كان هذه خارم المروءة، الحين صار نادر اللي يأكل في بيته. أنا معك في التطور المجتمع، لكن القيم قيم، يعني تبقى خوارم المروءة. تغيرت مثلا موضوع، لأنه أول كان معنى أنك تطلع حاسر الرأس أنه أنت من سفهاء المجتمع، أنه الشخص الراكز يلتزم باللبس المقبول. إلى الآن لو شخص مثلا طلع بلبس مخل مثلا ما يعتبر تعال وين أنت إلى هذه اللحظة يعني. فزمان كان تعريف اللبس المخل هو أنك تخرج حاسر الرأس. فالموضوع ما هو القيمة ما تتطور كقيمة، لا تزال القيمة أنه في كود لازم تلتزم فيه، لكن تعريف هذه القيمة والبراكتس حقها اختلف، وهذا اللي قابل للتطور. لكن القيمة ما لا تمس، ثابتة. لا يجي واحد مثلا بلباس البحر يراجع الدوائر الحكومية، ما غير مقبول. حديث لا يحسب الوقت معكم. والله أكرمتنا بوقتك والله.